السلام عليكم، ازيك يا ابو حميد؟ عليكم السلام، الحمد لله. ازيك يا احمد؟ ايه الاخبار؟ تمام والله الحمد لله. انا سعيد جدا بالبودكاست ده، وانا عارف ان هو يعني طولنا شويه على بال ما عملناه، بس يعني الحمد لله ان احنا عملناه. لا، انا آه، اسعد. انا اسعد. آم، طيب هندي للناس فكره سريعه كده، احنا اتقابلنا اصلا ازاي. احمد حب ان هو يعمل معايا استشاره كونسلتيشن، وبصراحه كانت فرصه سعيده جدا لانها يعني خلتنا اتعرف عليه وعلى حد عارف فيه حاجات كتيرة مشتركة ما بيننا، وفيه اهتمامات كتيرة حتى في المجال نفسه، وحتى في لما جينا اتكلمنا وكده في طريقة التفكير والآراء بالنسبة لحاجات كتيرة في الدين وفي العلاقات وفي حاجات كتيرة وفي حاجات كتيرة. ومش هنتكلم بس في موضوع السوفت وير والسفر أو الهجرة، هنتكلم كمان في حاجات تانية كتيرة خاصة بالإنتاجية وكده، حاجات فعلا تخص الشباب يعني. وأعتقد الناس اللي هي متابعة القناة هتبقى مهتمة جدا بيها يعني. بس يعني قبل ما نبدأ في أي حاجة، يعني حابب إن أنت تقدم نفسك كده للناس. بالظبط، انا مين مبسوط أحمد؟ جدا برضو ان ااحنا اتقابلنا، يعني كانت فرصه عظيمه جدا. بيبقى صعب ساعات انك تلاقي ناس بيفكروا بطريقه نفس طريقه التفكير. فانا محظوظ ان انا لقيت اليوتيوب شانل بتاعتك، وبعد كده لقيت انك بتعمل النوع ده من الاستشارات يعني. وبحس ان دايما الشباب خصوصا في السن ده بيبقوا عايزين الكوميونتي دي او ما اعرفش بقى نسميها ايه، فريندشيب ايا كان، بس بتبقى انت محتاج حد، يعني حتى بيسموها thinking out loud، يعني انت بتفكر في حاجه او كده مش متاكد ان هي صح، محتاج حد يديلك زاويه تانية، ممكن يكون سابقك بخطوات في حاجات معينه. فبحس ان صحيح. يعني المشاركه دي مهمه جدا يعني. بس صح، يعني دي حاجة. اتفضل اسف. كمل انت. كنت لا لا لا، كمل كمل. كنت اعرف نفسي. أم، اوكي، كمل. بص، هو انا زي ما احمد قال، احنا يعني بشتغل في مجال قريب من احمد شويه، يعني انا بشتغل في او منك، بشتغل في الداتا اناليتكس. بقالي تقريبا داخل في 3 سنين وشويه. تمام، احمد معانا كمان في المنتور شيب. مش عايزين يبقى ده اعلان للمنتور شيب، احنا اصلا يعني الهدف اصلا من البودكاست ده ان احنا نتعرف اكتر على خبرات احمد وكده. ف كانت الفكره نفسها ان احنا عايزين نطلع الخبرات اللي عند احمد ونفيد بيها الناس. مهم. وشغالين حاليا في البرنامج يعني وكده. انت حاليا قاعد في امريكا يا احمد، صح؟ مهم. بالظبط، انا طيب. قاعد في امريكا و يعني شغلي هنا، فعشان كده يعني ده اهم حاجه بعملها دلوقتي، بشتغل فول تايم. و بالظبط يعني بحس ان زي ما قلت، خصوصا مؤخرا، ان الحاجات ابتدت تكون كاستمايزد جدا او متخصصه. ان في ناس يعني انا اللي خلاني، او من ضمن الحاجات اللي خلتني افكر في قصه صناعه المحتوى، ان وانا لسه بفكر هعمل ايه في شغلي او عايز اشتغل ايه او كده، كنت بحس ان انا محتاج دايما حد يقول لي نصيحه، او يقول لي بالظبط انا ماشي صح او لا، او يسبورت الطريقه اللي بفكر فيها. فحسيت ان انا مم. ممكن اكون الشخص ده لحد ممكن ما اعرفوش يعني، فهي بتبقى حاجه لطيفه جدا. زي ما احنا قلنا، يعني انت عايش في بلد وانا عايش في بلد، واحنا الاتنين من بلد واحده بس اتقابلنا صحيح. في بلاتفورم او في حاجه يعني ممكن ما كناش متوقعين ان هي هتحصل بالشكل ده. يعني انت عارف في ناس بتقول لك فاقد الشيء لا يعطيه، بس انا شايفها العكس، لان احنا كنا فاقدين الشيء ده فعلا، ما كانش في حد بينصحنا او حد يقول لنا تعملوا ايه وكده لما كنا بنحاول ان احنا نسافر او ندخل في مجال السوفت وير او ايا كان. فعلشان احنا حسينا بالمعاناة دي او شعورنا بيها، فبنحاول ان احنا نعوض النقص اللي كان عندنا يعني. فلذلك انا شايف موضوع صناعة المحتوى للناس اللي هي فعلا عندها خبرات، شايفها رسالة يعني. فالموضوع يعني بتاع اكسبرتيز فلو هو رسالة اكتر منه بيزنس يعني. بالظبط. فانا عايزك تقول لي انت درست خريج حاسبات ولا درست في امريكا؟ يعني انا هعمل نفسي انا مش عارف حاجه، انا عايزك تقول للناس. بص، هو انا درست كمبيوتر ساينس اصلا، بدايه دراستي مم. يعني. وبعدين ابتديت لما سمعت عن الداتا والاناليتكس ابتديت اتخصص اكتر في الداتا. فانا الباك مم. جراوند بتاعي تكنيكال، يعني انا شخص يعني يعني اقدر اكونسيدر ماي سيلف او اعتبر نفسي انجينير، او بفكر بطريقه المهندسين. اوكي. بس كنت حبيت اللي حبيته في المجال الداتا او كده، ان هو بيخليك
يعني تقدر انك تحول افكارك او المنتج او الحاجه اللي بتشتغل عليها لحاجات valuable اكتر مم. للناس اللي حواليك او للتيمز او كده. لان بحس ان الجانب ده هو بيبقى فيه ناس يعني او عليه طلب او في زي ما بنقول سكارسيتي او في ندرة. ندره. بالظبط. مم. شكرا. اوكي. فانا حسيت ان انا لو دخلت في البيزنس شويه او دوست شويه في الجانب اللي هو ليه علاقه بالسكيلز اللي هي السوفت سكيلز، اقدر ان انا استخدم النولج اللي عندي والحاجات المهارات او التكنولوجيا او ايا كان انا بقدر استخدمه، كودينج وات ايفر في ان انا يعني اد فاليو. لان انا شفت على مدار يعني ما اشتغلت او كده، شفت ناس شاطره جدا في الكودينج وفي البرمجه، بس ما عندهمش يعني تولز او مهاراتهم الاجتماعيه بتعمل ليميتيشن للاوبورتيونيتيز اللي ممكن يحطوا نفسهم فيها يعني. صحيح، الحتة دي لازم نتكلم فيها. صح. مهم. بس بص، قبل ما نتكلم على الموضوع بتاع السوفت سكيلز، خلينا نعرف برضو الناس، لان انا متأكد ان الناس اصلا هتضغط على الفيديو ده عشان تعرف انت رحت امريكا ازاي. مهم. وانت حد من مصر، من اسكندرية، وكنت بتدرس كمبيوتر ساينس. هل درست كمبيوتر ساينس في مصر مهم. ولا كانت بداية دراستك في امريكا؟ درست في مصر في جامعة لمدة تقل عن العام الدراسي يعني هي بتبقى تقريبا ترم اوكي. واحد. مم. بدأت أدرس كده. بس رجوعا لسؤالك، هو الموضوع كله ابتدى بدري يعني التفكير في السفر وكده. ابتدى وأنا في ثانوي، كنت مم. بشارك في مسابقات للعلوم والهندسة، وسافرت في أكتر من مرة، مثلت مصر في مسابقات دولية، وفي مرة من المرات سافرت أمريكا. ودي كانت بداية اللي هو فكرة إن أنا يعني بفكر إن أنا ممكن أدرس بره. مم. فبعد ما خلصت ثانوية عامة، يعني الظروف بتاعت الامتحانات وكده السنة بتاعتنا يعني كان فيها شوية مشاكل كده، فما كنتش يعني 100% كونتنت او يعني كنت راضي الحمد لله مبسوط بالنتيجه، بس كنت اوكي. حاسس ان انا محتاج ان انا اعمل حاجه تانية، اخد خطوه تانية. مم. الجامعه اللي انا يعني رحت ادرس في الجامعه اللي انا رحت ادرس فيها كانت برضو تعتبر كانت جامعه كويسه، بس كنت اللي في حاسس مصر. مهم. اوكي. انت كنت في جامعة اسكندرية صح؟ لا، انا درست في جامعه خاصه يعني، مش او هي التصنيف بتاعها مختلف شويه، بس هي كانت جديده ساعتها وكانت ما اتخرجش مم. يعني، كانت اتخرج منها دفعتين او حاجه كده. بس انا جالي في التنسيق انت ممكن تقول جامعات. اسمها ولا لا؟ ولا بلاش؟ الافضل الافضل لا الافضل يعني. بلاش. اوكي اه خلاص. بس زي ما قلت انا يعني جالي في تنسيق جامعات ما كانتش اللي انا عايزها. فعشان كده فكرت اروح الجامعه دي، والجامعه دي كانت بتوفر منح علميه يعني، فانا خدت منحه كامله في الجامعه دي ورحت ادرس هناك. وهم كانوا بيحاولوا يعملوا يعني نموذج جديد في الدراسه بيحاكي الدراسه في امريكا. بس مم. كان في يعني نقط ايجابيه كتيره برضه عشان الناس تاخد حقها. كان في نقط ايجابيه، كان الناس بتحاول ان هي تعمل منهج علمي وستودنت اكسبيرينس وحاجات كده. بس انا كنت حاسس اول حاجه ان الاهتمام بالجانب او بالمحتوى العلمي او التدريس ما كانش زيه زي الاهتمام بالحاجات اللي هي لها علاقه بالانشطه وبالكامبس والمكتبه ومش عارف الجيم ومش عارف ايه. فكنت حاسس ان مم. يعني انا ممكن اروح مكان يعني اجيب 100% بشكل احسن. اوكي. بالظبط. فهل قدمت على منح بقى في امريكا ولا طلعت ازاي؟ بالظبط. الموضوع كله ابتدى بمجهود ذاتي يعني. انا في الاول مم. يعني الالهام او الانسبريشن جالي من ناس كانوا زمايلي قبل كده في المسابقات وكده، وسمعنا بقى ان في حد يعني راح جامعه في امريكا وناس قدمت وخدت منح، وابتديت اسمع يعني وكده، وابتدى الموضوع كان لسه جديد قوي عن دلوقتي يعني. كان زمان اللي مم. بيعمل كده في الجيل بتاعنا ما كانش مم. كتير يعني. ف ففكره بقى ان انا اخد جاب هير يعني. انا سبت الجامعه بتاعتي وقلت خلاص انا هاخد بريك لغايه ما اقدم على الجامعات. فابتديت بقى اعمل بحث بقى كده يعني. كنت بفكر يا اما اروح المانيا يا اما اروح امريكا. مم. والمانيا كان التحدي الاصعب ان انت كان لازم انك تدرس لغه بشكل كبير. وامريكا ابتديت بقى اعمل يعني مسكت كده يعني الولايات المختلفه، وقعدت بقى اشوف ايه الجامعات اللي ممكن يكون فيها منح كويسه من يعني من حيث ان انا بدور عليه ان انا عايز ادرسه،
وفي نفس الوقت من حيث امكانياتي ان انا يبقى ليا فرصه ان انا اخد منحه او ان مم. اعرف اغطي المصاريف بتاعه او تكاليف الدراسه او كده. مم. بس فقعدت بقى عملت كده زي ليست، ومش عارف يعني ندخل في التفاصيل ولا ايه في القصه دي. بس انت لو انت بتفكر تدرس مم. في امريكا، بيبقى فيه زي استراتيجي كده بتعملها علشان يبقى فرصك كويسه. يعني انت بتحط اهداف كده معينه، وبعد كده تبتدي تقدم في جامعات كتيره وتشوف بقى ايه اللي هيجي لك، الاوفرز اللي هتجي لك وكده. اوكي. بس خلينا بما انك ذكرت موضوع المانيا، مهم. فمن ضمن الحاجات برضو اللي انت مهم ان انت تبص عليها آه، موضوع اللغة. الايفورت اللي انت هتحطه في موضوع اللغة ده ناس مهم. كتيرة بتتجاهله. فاحيانا بيبقى كويس ان انت ايه، تبص على المدة اللي انت هتاخدها علشان تتعلم الماني. الميزة برضو في المانيا، خلينا برضو نكون منصفين، ان انت ما بتدفعش فلوس على قد ما بتدفع في امريكا. مهم. التكلفة في امريكا يعني تقيلة شوية. مهم. فانت بقى محتاج ان انت توازن. لو انت معاك فلوس مثلا ومش عايز تضيع وقت في تعلم اللغة وما عندكش خلق ان انت تتعلم وكده، فانت ممكن تروح امريكا. لو انت بتدور شوية على ان انت توفر فلوس، فساعتها تفكر في المانيا. بالظبط. فانا بصراحة لما كنت بفكر اقدم على منح، برضو فكرت بنفس التفكير بتاعك، اللي هو مش عايز المانيا. وفي نفس مهم. الوقت ما كانش معايا فلوس برضو لا قدمت المانيا ولا امريكا. فيما بعد يعني قدمت على منحة وكده خدتها، كانت امريكا، ممكن نبقى نتكلم فيها. مهم. بس موضوع اللغة ده مهم جدا. بالظبط بالظبط يعني دي نقطة مهمة جدا. وأعتقد إن أي حد في المرحلة دي مش هيبقى معاه فلوس يعني لو حد، إلا لو اه حد لا، الموضوع مليونير صعب يعني. مع فرق العملة. اه بالظبط، مع فرق العملة اصلا الجامعات الخاصة في مصر مكلفة جدا، فما بالك لو انت هتسافر في يعني امريكا، تكلفة المعيشة والكلام ده كله، فاكيد هيبقى في عبء مادي كبير جدا يعني. بالظبط. آم، طيب بما ان كمل، انت كنت عايز تقول حاجة. بالنسبة لموضوع ألمانيا، يعني أنا برضو بستريس انف على فكرة إن التعليم التويشن از فور فري. أنت تقريبا بيبقى بس محتاج يكون عندك حساب بنكي وبتدفع زي رسوم بس عشان السكن وقصص شبه كده. امم. بس الستودنت لايف اكسبيرينس او فكره انك طالب رايح تدرس، الامور متسهله اكتر من الناحيه دي. لو انت في امريكا، انت حرفيا يعني المنحه، لو انت معكش منحه بيبقى برضه الموضوع صعب. لو انت يعني بيبقى فرص الشغل بيبقى ليك ليميتد عدد ساعات معينه انك تشتغل. فكره امم. انك تغطي تكاليفك لو انت مش يعني معاك منحه كبيره او كده بتبقى صعبه. او لو امم. انت مالكش حد مثلا حد مثلا قريب تقعد عنده سكن او كده. بس اللي كنت عايز اقول في الاخر عشان نقفل النقطه دي ان امم. سواء في المانيا او سواء في امريكا، دايما بيكون في مجهود معين انت محتاج تبذله او حاجه هتدفعها، سواء انت هتدفع الوقت ده عشان تتعلم اللغه دي للاخر، او هتدفع الوقت ده عشان تبقى مؤهل كفايه انك تاخد منحه مثلا كبيره في امريكا. 100%. طب بالنسبة للرحلة بتاعت تقديمك على المنح، هل الموضوع كان سهل ان انت تجيب منحة ولا صعب؟ لا كان صعب كان صعب جدا اه. وكمان نفسيا مجهد جدا. لان زي ما قلت فكره انك تاخد جاب يير، يعني هي ساعتها ما اعرفش دلوقتي ممكن تكون، ما اعتقدش برضه ان هي كومن. بس يعني فكره انك في مصر بقى بعد ما تخلص ثانوي الناس كلها بتروح جامعاتها، كل واحد بقى بيلاقي الجروب بتاعه بيعرف هو عايز يعمل ايه. ففكره انك سبت الجامعه وما بتعملش حاجه دلوقتي غير انك بتقدم امم. ولسه مش عارف رايح فين، فكره ان الانسرتينتي دي والريسك ده يعني ستريسفول شويه. مش يعني عارف اللي هو مش مرحب بيه في مصر، بيبقى زي ستيجما كده ولا حاجة، انت سبت الدراسة يعني. بالظبط بالظبط. الناس بتبص اللي هو انت امم. بتعمل ايه دلوقتي، انت فين امم. انت بالظبط، دخلت متاخر كلية ايه؟ بالظبط. بالظبط، دخلت كلية ايه؟ بس انا امم. الحمد لله يعني اهلي كانوا سبورتيف، يعني كان في دعم كويس من جانب الاهل والصحاب برضو القريبين. امم. بس هي الموضوع لا ما كانش سهل خالص. وانا استعنت يعني اي اسك فور هيلب، يعني في ناس ساعدوني الحمد لله بنصايح حاجات شبه كده. امم. وفي برضو عشان دي حاجه للناس اللي مهتمه، في حاجه اسمها المركز الثقافي الامريكي. دول برضو يعني بيعملوا زي سيشنز وورش عمل عن التقديم وحاجات شبه كده. امم. فبيبقى في يعني زي جروب كده بيجي مع بعض بي لو حد عنده نصيحه، حد عايز يرشح حاجه لحد، القصص دي كلها. بس انا عن نفسي كنت واخدها فول تايم جوب، يعني كان ده كل اوكي. هدفي يعني. طب خلينا نتكلم على موضوع التقديم، بما اننا احنا فتحنا النقطة دي. لو في مهم. حد دلوقتي عايز متخرج مثلا وعايز يقدم على منحة في امريكا، يعمل ايه بالظبط مهم. في آه، 2025؟ طيب انا بس عايز اقول ان يعني عايز اقول كده كام حاجه في الاول قبل ما نقول بالظبط. بس ان الناس لازم تفهم، او المهتم كده لازم يفهم ان الموضوع يعني كومبيتيتيف جدا.
للامريكان مش بس للاجانب. يعني انت كحد انترناشونال، حد طالب اجنبي، بيبقى كمان كومبيتيتيف اكتر. يعني ان انت لما مثلا هتدور على فرصه ان انت بتقدم عليها دي عشان تاخد منحه كبيره، بيقدم عليها ناس من العالم كله تقريبا. فالموضوع على قد ما هو يعني صعب وكومبيتيتيف، على قد ما هو يعني الناس لازم تفهم الناحيه التانية. هم ليه بيبقى فيه صعوبه ان حد ياخد حاجه، او ان هم يختاروا حد او كده. عشان كده ده هيساعدك انك تفهم انك محتاج ايه بالظبط عشان تبقى في المكان ده. اوكي. بس رجوعا لسؤالك، في كذا حاجه اساسيه محتاج ان هم يكونوا عندك عشان تكون مؤهل انك تاخد منحه كبيره. اول حاجه انك تكون متفوق دراسيا. يعني على قد ما تقدر تكون يعني درجاتك كويسه في الثانوي كله، مش بس اخر سنه. وتكون يعني عندك ودي بقى في امريكا، دي النقطه اللي بتفصل امريكا عن المانيا غالبا. يعني فكره الاكسترا كوريكولار اكتيفيتيز، او فكره انك تكون كنت انفولد في حاجه، بتشارك في حاجه بره الدراسه. وليك زي تصنيف او ريكوجنيشن من يعني سواء بقى على مستوى البلد بتاعتك او على مستوى اكبر من كده. بس كنت متفوق في حاجه، يعني متفوق في هوايه معينه، في برمجه بقى، ممكن تكون حاجه مش شرط، ممكن تكون رياضه مثلا. اي حاجه انت متفوق فيها وبتكسل فيها بشكل كبير بتخليك مميز. فزي ما قلت اكيد التفوق الدراسي، وفكره انك يبقى عندك يعني ريزومي كويس من الليدرشيب، او من انك عملت حاجه كويسه، ابتديت حاجه، كسبت في مسابقه، تصنفت حاجه شبه كده. اوكي. فعشان كده طب اوكي، يدور ازاي؟ يعني انا دلوقتي عايز اقدم، انا اوكي، انا دلوقتي شخص مثلا جبت مجموع كويس في الثانويه، او عندي حاجه بتخليني مميز رياضه او ايا كان، وعايز اقدم دلوقتي، بدخل مثلا على المواقع بتاعه الجامعات، او بعمل ايه بالظبط؟ بالظبط. بص، في اكتر من حاجه. اللي افتكرته جه في دماغي دلوقتي، في حاجه اسمها، في موقع اسمه كوليدج بورد. ده موقع بيبقى عليه كل الجامعات اللي هي يعني بتقدم منح. بالظبط، او مش بتقدم منح، اللي هي سيرتيفايد، او ان هي مش نصب يعني. مش عارف الكلمه الصح، بس كل الجامعات اللي هي سيرتيفايد من الحكومه، يعني دي جامعات ليجيت، يعني مش بيحاولوا ان هم مثلا يعملوا بيزنس او كده وبس. فالموقع ده فيه داتابيز لكل الجامعات، كوليدج بورد، وفي فلترز. يعني انت ممكن تسيرش، تعمل بقى سيرش كرايتيريا، تشوف بقى الجامعه اللي انت عايز تروحها مثلا في ولايه ايه، او تعمل فلتر للولايات، تشوف انت عايز جامعه يعني تخصصات انت بتدور عليها، تشوف مثلا حجم الكليه، الحاجات دي كلها. ومن ضمن الحاجات برضو اللي هي مناسبه تدور بتبص عليها، اللي هي الاكسبتنس ريت. يعني مثلا الجامعات اللي هي توب تير، اللي هم مثلا هارفارد وام اي تي والحاجات دي، هتلاقي نسبه القبول قليله جدا. بس فرجوعا لسؤالك، كوليدج بورد مكان كويس جدا. عندك مثلا يعني انا عن نفسي كنت بحاول ان انا يعني اروح الولايات، او اسيرش اجوجل الولايات اللي انا مهتم بيها. وفي برضو مواقع بتصنف الجامعات، بتبقى كاتبه لك مثلا التوب سكولز في الاماكن دي، فبدخل بقى واشوف الريفيوز، وبشوف الويب سايت، وبشوف الطلبه قالوا ايه. وبشوف يعني ببعت للادميشنز كوميتي مثلا ايميل، بسال مثلا، لان في حاجات خلي بالك برضو من ضمن الحاجات المهمه، ان في منح مش بتبقى معلن عنها، يعني مش بتبقى على الويب سايت. فبتبقى مثلا انت لو يعني انت تواصلت معاهم يقولوا لك ان دي فرص اللي عندنا دلوقتي. وبتبقى حاجه برضو كويسه، فكره ان الشخص يريتش اوت، يعني انك اقرا. طبعا اكيد الشخص اللي بيدخل ده يقرا التفاصيل وكده، يعني بتبين ان هو عمل مجهود ان هو يعمل ريسيرش كده. بس برضو لو في معلومه مش واضحه، فكره ان هو بيتواصل معاهم وبيشو انترست، دي حاجه كويسه يعني. اوكي كويس. طيب انت تنصح بحد، يعني سوري، تنصح حد، يعني في حد دلوقتي مثلا في كليه حسابات خلينا نقول، تنصحه ان هو يسعى في حوار زي ده، سواء كان منحه، او انا عارف ان المنحه صعبه، يعني بصراحه انا بسالك برضو عشان الناس، بس انا عارف ان الموضوع صعب. بس تنصح ان حد ياخد الخطوه دي وهو في الكليه يطلع دراسه، هل الموضوع يستاهل ولا لا؟ اكيد هيبقى فيها مصاريف حتى لو منحه، بس يستاهل ولا لا؟ هو يستاهل. بس انا نصيحتي هتكون على حسب، يعني ما اقدرش اقول لك بالظبط، هو على حسب كل كيس. يعني كل واحد هو هدفه ايه بالظبط، بيعمل ايه. ولو اني يعني بشوف ان الماسترز، او فكره انك تطلع تعمل ماسترز او بي اتش دي، او لو انت يعني مهتم بالحاجات دي، بتبقى اسهل من فكره انك تروح تدرس بكالوريوس من الاول يعني. بس برضو انا من الحاجات اللي اتعلمتها فكره ان
اي موقف انت بتتحط فيه بيعلمك حاجه. يعني انت لو انت مثلا دلوقتي يعني هاف واي او انت خلاص قربت تخلص الشهاده بتاعتك، انا الريكومنديشن بتاعي كملها الاول، خلصها خدها للاخر، وبعد كده شوف الخطوه اللي بعد كده، خطط بعد كده بقى الشهاده دي هتستخدمها ازاي، وخد الخطوه اللي بعد كده. لو انت لسه يعني ان بتوين او لسه بتفكر او كده، ممكن يبقى في فرصه انك مثلا تروح تبتدي من الاول. بس اوكي. دايما الموقف اللي انت فيه حاول انك يعني to make the best out of it. يعني يعني انا لو يعني لو ربنا ما كانش قدر لي ان انا اسافر مثلا بدري وانا في الجامعه في مصر، اكيد كنت هلاقي طريقه ان انا اكمل دراستي مثلا واشوف فرصه تانية او كده. فما بحبش الناس، يعني بحب الناس دايما ما تقفلش دماغها على حاجه، اللي هي دايما تحاول تستغل الحاجه اللي هي فيها باحسن شكل، وتشوف يعني اقدر اعمل ايه. اقدر ان انا الفتره مثلا بتاعت الجامعه دي ممكن اشارك في حاجات، اروح كونفرنسز بتاع، وبعد كده استخدم الحاجات دي عشان اقدم على ماسترز. يعني محتاج تعمل بلان كده حلوه. صحيح. يعني في ناس بتوقف فعلا حياتها على حاجات زي الهجرة مثلا، يقول لك انا مش هعمل حاجة في حياتي الا لما هاجر مثلا او كده. لا، مهم. ما انت حياتك ماشية عادي، ودي حاجة يعني. لا، المشكلة ان الحاجات بتاعة السفر بيبقى فعلا محتاج ان انت تطلعها من دماغك. زي موضوع التقديم على الهجرة لكندا، ما ينفعش ان انت تقعد مثلا ما تشتغلش وتفضل مستني الهجرة مثلا، او تفضل وقف حياتك على الهجرة، لان الموضوع مش في ايدك. وحبالهم طويلة يعني. التقديم على مثلا بتحاول تجيب ادميشن من جامعة او قبول من جامعة، او تقدم على الهجرة لكندا او كده، مهم. محتاج صبر. يعني هم فعلا بيختبروا صبرك. مهم. فمحتاج ان انت تشيل الموضوع من دماغك عشان ما تتعبش نفسيا. انت اكيد مريت بالتجربه دي يعني. بالظبط وتكمل في حياتك بالظبط. عادي. اه. بالظبط، يعني في حاجات الانسرتينتيز دي، يعني حاجات انت مش متاكد ان هي هتحصل او لا. امم. فانا دايما اللي بحب اعمله، او اللي هو انت بنسعى بنتوكل على الله سبحانه وتعالى، وبعدين بقى ايه النتائج دي هتيجي بقى في وقتها المناسب بالشكل المناسب يعني. بس احنا بنعمل الحاجه اللي هي في ايدينا اللي احنا هنعملها، خلاص احنا اجتهدنا للاخر في الحته دي. يعني عملنا اللي امم. علينا، قدمنا، شفنا الاوراق ان كان، وما سيبناش الموضوع، بس يعني جبنا اخر حاجه احنا نقدر نعمله. بعد كده بقى التساهيل بقى، او الموضوع هيمشي ازاي بالظبط، مش محتاجين نركز معاه بقى ونوقف حياتنا ونبقى يعني الموضوع كله يبقى ان احنا مثلا لو ده ما حصلش يبقى دي نهايه العالم. لا، بيبقى دايما بالظبط. لازم انت يعني يبقى عندك حته المرونه دي. صحيح. طيب، خلينا بقى نطلع من الخطوه بتاعه التقديم وان انت اتقبلت وكده ورحت امريكا. مهم. الحياه كطالب في امريكا كانت عامله ازاي؟ أه بص، هو في الأول الموضوع يعني بيبقى صعب شوية التأقلم على كل حاجة، يعني مم. الجو والثقافة واللغة والأكل وكل حاجة. بيبقى الموضوع يعني في جزء منه أنت إنك بتنقل عيشتك كلها في بلد جديدة، وفي جزء منه مم. مرتبط بالتعليم نفسه وهم بيفكروا إزاي وكده. فالموضوع يعني كان في تحدي، بس انا يعني كنت برضو محظوظ الحمد لله ان كان الجامعه اللي انا رحتها والمكان اللي انا رحته كان في ناس في سبورت سيستم كويس، بيدعموا الطلبه بشكل كويس. مم. فما حسيتش قوي بقصه ان انا في بلد غريبه وكده، لان كنت يعني مركز، او كنت زي ما مم. تقول موضوع الدراسه شاغل معظم الوقت وكده. بس انت في الاول يعني بتاخد فتره، انت يعني لسه بتتاقلم، بتشوف الدنيا فيها ايه. بتاخد وقت يعني على ما تدخل في الاجواء. بس انا بالنسبه لي يعني هي القصه كلها برضو ان الموضوع كله بيبقى فيه عارف انت روح المغامره بقى، اللي انت يعني مم. في اكسايتمنت. انت مم. بتحاول تتعرف على الناس، بتحاول تسال اسئله كتير، مم. تسال الناس، بيبقى اول مره كمان بتعيش او بتتعامل مع ناس كتيره من جنسيات مختلفه ومن باك جراوندز مختلفه. وده برضو من الحاجات الكويسه في امريكا، يعني انك في مم. اماكن بيبقى فيها تنوع، دايفرستي، طلبه كتير. فانت بقى في الفتره دي بتبقى انت لسه عايش في الحاله، لو مم. انت بتسال كل واحد عنده قصه مختلفه، كل واحد جاي عشان يدرس برضه عنده يعني احلام او اهداف معينه. ف ده بالنسبه لاول فتره. يعني بالنسبه بقى مم. للاكاديميكس او لنظام الدراسه، يعني يعني برضو في شويه تحديات في احنا متعودين على ايه في مصر، او احنا كنا بنذاكر ازاي، او كنا بننظم حياتنا ازاي. أم، اهمها برضو موضوع يعني ان انت تبقى عندك deep understanding للحاجه. يعني لو انت ما تبقاش بس يعني تتشالنج الافكار. يعني فكره مم. انك مثلا دكتور قال حاجه او حد قال حاجه او نظريه بتقول كذا، مش شرط ان هو يكون صح. يعني هو عادي فكره يبقى عندك ما يبقاش عندك خوف ان في حد يحكم عليك انك تقول مثلا رايك او دي كارثه في مصر. بالظبط.
ده صحيح، كارثة في مصر. يعني هو اصلا في عارف تقبل من الناس التانية ان حد يطعن في افكارها. الناس مهم. مرحبة بكده. بالظبط. ففكرة بقى ان انت مثلا تعلي على مدرس في مصر زي ما بيقولوا، او تعلي على حد عامل نفسه كاكسبرت، دي قصة تانية ممكن يعني يحطك في دماغه او كده، خصوصا دكاترة الجامعة يعني. الموضوع ده بالظبط. كارثي يعني في مصر. اه. بالظبط، وده اللي كان مبهر بالنسبه لي، او يعني فكره يعني قد ايه دكاتره الجامعه قريبين من الطلبه هنا. يعني فكره انك امم. تعمل يعني انك تكون تبني علاقات معاهم وتكون على تواصل معاهم وتهزر معاهم، فكره يعني عاديه جدا. ما امم. فيش فكره ان اللي هو يعني ممكن برضو بحكم العدد، يعني برضو في مصر امم. الموضوع صعب شويه ان في اعداد كبيره. امم. بس بحس ان هنا الموضوع يعني لا، مفيش حد بياخد الامور بالشكل ده. يعني الناس كلها عايزه في ياخد. حاجز كده ما بين الدكتور مثلا والطلبة او كده، في حواجز اكاديمية واجتماعية وكل حاجة يعني، لمجرد ان هو بس دكتور يعني او. بالظبط، بالظبط. امم. هنا في يعني على فكره، يعني برضو انا مش قاعده عامه. بس هنا مثلا يعني حاجه من الحاجات، مثلا هي حاجه ممكن تبان ان هي بسيطه، بس مثلا هنا الدكاتره مش مهتمين قوي فكره انك تقول له بروفيسور او دكتور او كده، يعني عادي ما بتسميه انا كنت باسمه. لسه هقول لك على القصة دي. اه. في ناس هنا لا، الموضوع بالنسبه لهم حاجه كبيره، اللي هو انا قضيت 5 سنين من حياتي عشان في الاخر يتقال لي اسمي عادي. اكيد هتلاقي اصله يعني من زي حالاتنا عربي يعني عربي. ممكن. لان لان انا فكره عدم وجود القاب دي تقريبا بدات اتعود عليها اول ما طلعت بره يعني. كنت دايما في مصر لازم تقول باشمهندس، يعني لدرجه ان في ناس بتكتب على على فيسبوك مثلا اي ان جي او دكتور او. اوكي انا ما بحكمش على حد، بس قصدي انه يا اخي ده دكتور مجدي يعقوب مثلا، او احمد زويل، دكتور احمد زويل الله يرحمه ما كانش كاتب. مهم. مارك زوكربيرج مش كاتب اي ان جي، ولا ايلون ماسك مثلا مش كاتب اي ان جي ولا اي حاجه. فانا قصدي موضوع الالقاب ده عندنا مقدس يعني. وهو مش موضوع كلمه بتتحط، لكن هي في مش موضوع اكبر من كده قصدي. يعني الموضوع اكبر من مجرد كلمه بتتحط قبل الاسم. الموضوع في ذهنه، اللي هو انا اعلى منك علشان انا قضيت 7 سنين بدرس طب، او قضيت 5 سنين بدرس هندسه. فانا اعلى منك لان انا بذلت مجهود اكتر منك. بالظبط، فهو مشكله في التفكير بالطريقه دي يعني. بالظبط. يعني بالظبط، يعني بشوف ان في ناس بتركز قوي على الحاجات دي. بس يعني يعني هنا على فكرة في ناس بتقول الألقاب دي كنوع من الاحترام، مش كنوع مش عشان هي عايزة تقولها. يعني مثلا حد مم. كبير مثلا في السن، يعني يستحسن مم. يعني حتى هنا في المتعارف عليه انك تقول له لقب او كده، زي مثلا في مصر لما حد برضه يبقى كبير سير في السن. مثلا او حاجه كاحترام يعني. بالظبط. بس بالنسبه للدكاتره مثلا هنا لا، معظمهم لا، اللي هو عادي انت بتكلمهم عادي مم. باسمهم، مش ما فيش الطبقيه دي، او فكره ان هو لا انا في حته تانية. محدش. بالظبط. بالظبط. طب خليني اقول لك برضو على فكره تكوين العلاقات. انا ليه سالتك على حياتك كطالب عامله ايه في امريكا؟ لانه لما بتسافر وانت صغير في السن بيبقى الموضوع اصعب، خصوصا ان انت كمان طلعت من مصر على طول. انت ما رحتش مثلا الخليج الاول وتدرجت شويه شويه يعني، عارف انت خدت شوك على طول من مصر على امريكا. يعني انا بالنسبه لي الموضوع مثلا انا رحت السعوديه الاول، اتأقلمت شوية، بعد كده رحت دبي، بدأت اتعود، رحت اوروبا، ها بدأت اقرب من كده فاهم، بعد كده رحت كندا مثلا. انما انت بالنسبة لك حاسس ان شوك جامد يعني، اختلاف بالظبط. ثقافة، اختلاف لغة. فكان لما بتيجي تتعرف على الناس وكده والعلاقات كانت سهلة، ولا الموضوع صعب في بيرير آم، كده او. بص، هو اكيد مش سهل. بس امم. يعني انا بحس ان هي بتبقى حاجات في شخصيتك بتساعدك شويه انك تقرب من الناس. يعني الناس، المجتمع هنا يعني بيتقبل الناس من كل حته. ف انك تلاقي حد صاحبك صديقك قريب منك، يعني دي حاجه مش سهله هنا. بس انك تتعرف على الناس وناس تحبك وتبقى يعني ان تاتش وكده. لا، الموضوع بالنسبه لي يعني اخد وقت شويه، بس يعني ما كانش مستحيل يعني. امم. بس زي ما قلت انت في الاول، انت يعني بتعيش مثلا فتره في الاول وانت لسه بتستوعب حاجات كتيره. يعني بتستوعب الناس دي بتفكر ازاي، بتستوعب هما بيهزروا ازاي، حاجات كده. امم. انا ما كنتش بفهم الهزار في الاول، او يعني ما كنتش يعني باخد بالي بتخاف ده تقول هزار. حاجة ياخدها بشكل غلط مثلا او بتاع. بالظبط. بتبقى انت كمان طريقه التفكير بتاعتك بتبقى انت لسه تقريبا اعتقد بتفكر بالعربي، او يعني بتبقى انت عايز تترجم مثلا كلام. بتبقى انت مثلا درست الانجليزي في المدرسه وكده وجرامر مش عارف ايه، بس اللغه الدارجه بقى اللي هو انت بتستخدمها داي تو داي وكده
بتحس انك عايز تفكر في الكلام عشان تقول حاجه. بيبقى الموضوع مش ما فيهوش انسيابيه كده، ما فيهوش فلو كده. مم. بس من الاول يعني وانت جاي اول مره تقابل الناس خالص، ناس جديده سواء طلبه او ناس او كده، بالعكس بحس الناس بتبقى مبسوطه ان هي تشوف حد من مختلف. مكان جاي من مكان مختلف، يعني يتعلموا اكتر مم. عن. بحس الناس يعني بحس دي حاجه ساعدتني ان انا جاي من حته مختلفه. الناس بيبقى عندها دايما فضول، انت عايش فين، جاي من انتوا عندكم الاسلام مش عارف ايه. بحس ان دي يعني starting او a good point to start from، يعني اللي مم. هو دي حاجه بتفتح مواضيع اصلا وتخليني اسهل، يعني بتسهل لي ان انا اتعرف على الناس. يعني هما الناس بيفتحوا بيبقى مواضيع. مم. بالظبط. انت بيبقى عندك مم. يعني في الاول طبعا بيبقى الاكسنت باينه اكتر، بس انت في الاول بيبقى باين ان انت، او بيبان ساعات ان انت مش من هنا، يعني بسبب مم. سلوكك او طريقه يعني البودي لانجوج او كده. فده يعني بيخلي عندهم فضول، اللي هو ايه ده، انت منين، انت مش عارف ايه ده، انا سمعت عن مصر مش عارف كذا، اهرامات مم. مش عارف ايه كده يعني. اوكي كويس. طيب الحاجة بقى اللي كنت عايز اكلمك فيها بعد كده، ازاي لقيت شغل؟ يعني انت مهم. اتخرجت، بدأت تتقدم امتى؟ كان في سهولة في ان انت تلاقي شغل ولا لا الموضوع صعب جدا مم. وبرضه زي ما كنا بنتكلم عن المنح، هو صعب برضه لأي حد سيتيزن، يعني لو او يعني ولولاد البلد نفسهم برضه صعب انك تلاقي شغل في المجال اللي انت درسته. مم. آه، فانا في الاول يعني ابتديت ان انا اخد تدريب، يعني ده كان اول هدف ليا، ان انا كنت عايز اخد تدريب. فعملت كذا تدريب. عملت تدريب في الاول، كنت بشتغل زي حاجه اكاديميك شويه، زي ريسيرش اسيستنت، مساعد باحث، حاجه شبه كده. مم. ومع ده كنت بعمل بقى ايه، كنت بحاول طول الوقت ان انا اتعلم مثلا، يعني اخد كورسات اونلاين. يعني الدراسه انت بتشتغل على مشاريع وكل حاجه، وبيساعدك كل ده. بس فكره انك تاخد الخطوه الزياده دي عشان يبقى عندك خبره او سكيل سيت، ده بيساعد قوي. يعني إن انا كنت مم. بحاول ان انا اخد مثلا كورسات على كورسيرا مثلا، او على ايا كان المواقع، يعني عشان يبقى عندي ان انا مثلا لما اجي اقدم على حاجه، لا انا بعرف اعمل كذا، بعرف اعمل كذا. فدي كانت اول مم. حاجه، ان انا يبقى عندي قبل ما ابتدي اقدم على شغل بقى فول تايم، يبقى عندي خبره قبل الاول. مم. فعملت الاول تدريب ده، وبعد كده عملت بقى تدريب في شركه. وتدريب اول تدريب بقى يعني عشان تاخده، ده برضه بيبقى مش سهل، يعني لان هم دايما مم. اصلا التدريب ده بيبقى السمر انترنشيب او حاجه، بيبقى في الصيف، وبيبقى دايما للطلبه اللي هم مثلا في سنه ثالثه قربوا يتخرجوا او كده. مم. فانت انك تلاقي بقى فرصه كويسه برضو، لان بتعمل انترفيو مش عارف ايه. فانا كنت مركز قوي في فكره في القصه دي. ومن ضمن الحاجات بقى اللي كنت بعملها، ان انا بس كنت بستخدم مثلا مواقع اللي هي التواصل، اللي هي بتاعت اللينكدين او حاجات مشابهه، يعني ان انا الاقي مم. فرص. وبروح نتوركينج ايفنتس، الايفنتات بقى اللي بيبقى مثلا زي كارير فيرز بقى وحاجات كده، وناس شركات بقى جايين يعلنوا عن الفرص اللي عندهم مش عارف ايه. الجامعه يعني كانت بتهوست حاجات شبه كده. بس انا يعني كنت دايما يعني بسعى للحاجات دي اكتر، يعني بحاول فاهم، يعني اي حد بقى، يعني الناس في الدوائر اللي حواليا، لو في حد مثلا شغال في مكان معين، اريتش اوت، ابعت له ايميل، اسال عندكم فرص كذا مم. بتاع. فقعدت اعمل كذا، يعني قعدت اعمل كده فتره، وفي الاول ما كانش بيجي لي حاجه، يعني او كنت بعمل انترفيوهات مم. وحد وبيقولوا لي لا، يعني مش هندي لك فرصه او حاجه. لغايه بقى ما الموضوع يعني نفع الحمد لله فده كويس. ساعدني جامد جدا ان انا اشتغل يعني. طيب لما جيت قدمت على الشغل، هل حسيت ان في عنصرية في اختيار الناس؟ ليه بسألك السؤال ده؟ لانه في مقاطعات مثلا زي كيبك في كندا مهم. بيبقى فيه تحيز شوية للناس اللي هي بتتكلم فرنساوي باكسنت كيبيكوا مثلا، مع انك مهم. ممكن تكون تروح. يعني انا طبعا ما تعرضتش الحمد لله الموقف ده، بس في ناس صحابي تعرضوا ليه. بيروح يعمل مقابلة، هو بيعرف يتكلم فرنساوي كويس، فالمفروض ان هو يعني تكنيكلي يتقبل، بس مهم. بيترفض وما بيقولوش يعني رد صريح، لانه رد طبعا ممكن الشركة تتجازى فيه، فما بيقولوش رد صريح. بيقولوا مثلا انت اوفر كواليفايد او اندر كواليفايد او ايا كان، بس بيبقى معروف ان الموضوع بسبب مثلا الفرنساوي. فهل حسيت ان في عنصرية او تفرقة في اختيار الناس للشغل ولا لا؟ لا يعني اعتقد هي نفس الظروف تقريبا، بس انا مم. شخصيا لا، الحمد لله يعني ما تعرضتش لاي حاجه شبه كده.
اوكي. وزي ما انت قلت هو القانون اصلا بيلزم ان ما ينفعش حد امم. يعني هو حتى لو هو يعني ربنا اعلم بالناس بتقرر ايه او بالنوايا او كده، بس هو حتى لو هو ده السبب هو مش هيقول او امم. ما يقدرش ان هو يقول، لان ممكن يعني يدخل في مشكلة قانونية او كده. اوكي. بس طب بالنسبه سوري كمل. لا لا معاك. اه كمل كمل، انا كنت هتقول بس حاجه. كنت امم. هقول ان في سؤال يعني ده انا السؤال ده انا يعني بشوف ان هو المفروض ما يبقاش موجود مثلا في الابليكيشنز. وانت بتقدم على شغلانه او حاجه بيسالك هل انت يعني معاك او هتحتاج مثلا زي دعم في المستقبل، سبونسرشيب للفيزا او كده. وفي برضو ابلكيشنز بتجمع اسئله، بس انت ممكن يعني تقول ان انا مش هجاوب على السؤال ده. بتجمع برضو اللي هو الاثنيسيتي او حاجات شبه كده. انا بشوف ان امم. الاسئله دي المفروض ان هي ما تبقاش موجوده خصوصا وانت بتقدم، يعني لان بحس ان مثلا امم. ممكن شركات بتعمل كده لاسباب يعني ممكن تكون مرتبطه مش بالعنصريه او كده، ممكن تكون مرتبطه بالريسورسز اللي عندها او كده. امم. بس بحس ان مثلا في ناس مثلا اوتوماتيكلي ممكن ما تدخلش انترفيو او ما تكملش بسبب ان هم عملوا تشيك على السؤال ده. يعني بحس ان هي حاجه في الاول ما بتحطش الناس كلها في على نفس ستارتنج بوينت يعني. هو ممكن يكونوا مثلا بيعملوا كده علشان يتأكدوا إذا كانوا هيدفعوا ولا لأ فيما بعد فيزا فيز مثلا أو مصاريف للفيزا بتاعته أو كده. يعني على سبيل المثال مفيش شركة مثلا في كندا هتعين حد جاي توريزم فيزا مثلا، جاي على فيزا سياحة، أو بيتأكدوا إن أنت معاك بي آر مثلا. بالظبط فعشان بيتاكد انك مم. ليجالي ممكن تشتغل يعني. بالظبط. بس انا بحس زي ما بقول لك مثلا يعني في انترفيو اللي هو مثلا اول انترفيو خالص وانت لسه بتتعرف على الشخص، هو بقى يعني اكيد برضه هو بيحسبها، هو مش عايز يضيع وقت او مم. ريسورسز، ان هو خلاص لو الشخص ده هو كده يعني مش هيمشي هيعينوه بالظبط. وهو فهي خلي بالك حاجه ممكن يكونوا اه كم. فكنت بقول لك هي حاجه يعني ما اعرفش هي تتصنف كده ولا لا، بس هي بحس ان هي ممكن تبقى زي فلتر كده للناس، يعني اللي هو مم. استنى الاول ممكن الشخص ده يكون يعني يستحق الفرصه دي، وبعدين ممكن تشوف بقى هتقدر انك تساعده او تسبونسر او كده يعني. بس ممكن بقى الشركه اصلا سياستها تكون كده يعني. اه ما هبص على حسب الشركة، في شركات ممكن تستخسر الموضوع او تقول لك لا انا هجيب حد يكون من جوه البلد عشان يوفر عليها فلوس مهم. مثلا، يعني بيبقى اختلاف يعني. بس انت حسيت في البلد عموما بره نطاق الشغل في عنصرية ولا عادي؟ لا عنصرية ضد فكرة ان في ناس مسلمين او كده ولا لا؟ بص هو ده سؤال يعني ليه كذا جانب، بس عامة أنا في الإكسبيرينس بتاعتي الحمد لله ما تعرضتش أو حسيت بده. بس ده مش معناه إن هو مش موجود يعني. هو امم. يعني في ناس مثلا ممكن تكون يعني هو ممكن يكونوا عنصريين او مش مرحبين بيك، بس مش هيقولوا ده. يعني امم. هتحس انت ده، هتحس ان في ناس مش عايزه تتعامل مثلا مع ناس اجانب او كده. فهي امم. بقى انت لازم تتعامل او تبقى عارف بالظبط انت الناس اللي حواليك او المكان اللي بتعيش فيه بيبقى شكله عامل ازاي. لان في ناس بتبقى اوكي. مشهوره عنها ان هي كده، يعني مثلا في ولايات يعني ما لا يعني مش it's not recommended ان حد يروحها بسبب ان فيها مثلا ناس كتيره من النوعيه دي. فانت ما تحطش اوكي. نفسك مثلا في مواقف انك هتروح المكان ده وتبقى وسط ناس شبه كده، يبقى مثلا حته فيها خطر او حاجه. امم. فهي يعني على حسب يعني. في ولايات طبعا كاليفورنيا ونيويورك وتكساس، ولايات شبه كده. في اماكن في امريكا ولايات نيبرهودز بحالها كلها مسلمين بس مثلا او مهاجرين بس. امم. امم. بس يعني انت انا عارف بالنسبه المشكلة. لي اه يعني ما يعني انت تعرضتش عارف. لحاجه سلبيه يعني الحمد لله. اوكي. اللي انا لقيته اصلا ان الناس دي uneducated او غير مثقفين بشكل كبير جدا. في ناس ما عندهاش جواز سفر اصلا، فهي لا تفقه شيء عن العالم الاخر، بتاخد الاخبار بتاعتها عن المسلمين من سكاي نيوز وكده، وما عندهمش فكره اصلا الاسلام عامل ازاي بشكل حقيقي. فانت عارف بقى بيبقوا عايشين في تفكير كده لوحدهم ودماغ لوحدهم، مهم. واخدين فكره معينه، وبيبقى زي ما انت بتقول نيبرهودز او اماكن كده متبنيين تفكير معين، وخلاص الاسلام عنصري والاسلاميين المسلمين كلهم كده، او الاسلام نفسه غير مش عايز اقول الكلمه التانية عشان ما يحصلش حاجه يعني في الفيديو، بس يعني انت فاهم يعني الاسلام ليس جيد وكده يعني. ف بالظبط. فبتلاقي غالبا الولايات دي بتبقى ولايات
مش نيويورك، مش ال اي، مش يعني مش تبقى ولايات اللي هي كاليفورنيا مثلا كده، بتبقى ولايات تانية. بالظبط فبيبقى بالظبط. ليهم تفكيرهم كده يعني. طيب سؤال بقى مهم، انت نسيت دينك لما سافرت؟ الحمد لله لا. وده يعني برضو يعني انا بحس ان معتقداتك ودينك ده مش مرتبط بمكان، ده مرتبط بيك انت شخصيا وعلاقتك بربنا. مم. ف يعني انا شفت وقابلت ناس هنا على فكره اتربوا هنا واتولدوا هنا، يعني عندهم الدين والاسلام ممكن يكون اعلى من ناس كتيره يعني عاشوا في الدول العربيه. مم. فهنا بحس ان يعني فكره ان اقليه ممكن تكون صعبه شويه، وفكره ان مفيش اذان، يعني انت مش بتسمع المساجد صوتها عالي وكده. دي حاجه انا بفتقدها جدا. بس برضو هنا في حرية يعني ممارسة دينك بشكل اللي انت شايفه صح، يعني محدش يقدر مم. يمنعك. بالعكس البلد هنا بتأمن، يعني لو في مثلا صلاة جماعة أو صلاة جمعة أو عيد أو كده بيبقى في تأمين من الشرطة. فكرة ممارسة حريتك. فأنت مم. هنا يعني هنا دايما فكرة أنت هتعمل إيه بقى، يعني أنت هنا متاح لك الحاجات كلها. أنت عايز تعمل إيه؟ أنت عايز تمارس ديانتك، عايز تصوم في رمضان وتتعبد، يعني حقوقك كلها محفوظة. سواء أنت عايز مم. تصلي في أوقات معينة، عايز مكان تصلي فيه، يعني دي احسن حاجه هنا، ان انت بروتكتد الى حد ما برضو. وعايز اقول مم. لك ان برضو هنا في برضو سبورت من يعني الجامعه اللي أنا كنت فيها برضو فيها سبورت لفكره ان لو حصل حاجه. مثلا مره كان حصل حاجه في بلد تانية، يعني مش فاكر بالظبط الموقف يعني، بس حاجه بعيده عني خالص، يعني يعني ما لهاش اي علاقه بامريكا او بالمسلمين في امريكا. بس لقيت رئيس الجامعه باعت لكل الطلبه المسلمين في امريكا ان يعني زي سبورت مسج، يعني ان يو ار نوت الون، لان سمعنا ان حاجه حصلت، مشكله حصلت في بلد او كده. فلا فكره تقبل ان انت او احترام ده كمان، ان انت ده دينك وان في ليميتس او حاجه. انا الحاجه دي بالنسبه لي مهمه، يعني دي مهمه جدا هنا. مم. انا السؤال ده تقريبا جالي على التيك توك لذلك سألتك. يعني في ناس، بيبقى في نوعين من الناس، يا اما واحد مغيب شويه، يعني هو ما قريش بشكل كافي او ما يعرفش الناس بره عايشه ازاي وكده، فبيبقى فاكر انه فعلا ان الناس اللي بتسافر بتكفر، وبيتخيل ان اي حد بياخد عياله وبيسافر بينسوا الدين وكده. وفي ناس تانية ما بتبقاش، يعني انا اسف ان انا بقول، بس ما بتبقاش عارفه تسافر او فشلت انها تسافر، فبتحاول تلاقي عذر لعدم مهم. سفرها، وبتلقي بقى احيانا بيكفروا الناس اللي هي سافرت. مهم. وده شيء غير جيد على الاطلاق. يعني من، يعني هو بص، انا حاسس ان نفس البني ادم لو هي ضعيفه، فهو يعني هيغضب ربنا في اي مكان. مهم. وممكن تقعد في بلاد مسلمه كتيره ودينك ما يبقاش جيد بالشكل الكافي بسبب تصرفات الناس، لان الناس بتظهر ليك حاجه عكس اللي جواهم، او بيبقى فيه نفاق بشكل كبير او رياء بشكل كبير. فانت اصلا يعني استغفر الله العظيم يا رب، تبقى يعني هتنسى دينك او تبعد عن ربنا بسبب مهم. تصرفات الناس. فتصرفات الناس فعلا احيانا بتبقى هتبعدك عن الدين، لان انت شايف ناس منافقين كتير. انا بحس العكس. يعني انا بحس لما باجي اسافر مثلا او حاجه وببقى قاعد في مكان لوحدي، انا بحس ان انا محتاج اقرب من ربنا اكتر، لان انا بحس ان انا لوحدي. مهم. فبحس ان انا، لا انا عايز اصلي، انا عايز اقرب من ربنا اكتر كده، فاهم؟ وبتبقى في نفس الوقت عندك خوف، انا ممكن اموت وهبقى لوحدي مثلا. فانت عارف في حاجات بتفكر فيها كده، ايوه ايوه. فبتقول لا انا عايز اصلي، انا عايز اعمل. احيانا بتحس بضيقه، مفيش حد تكلمه، فبتصلي وهكذا. انا معاك في بالظبط. موضوع الاذان، انه الموضوع عدم تواجد المساجد بشكل كافي، الموضوع ده مزعج احيانا. مهم. آه، بس انت مش هتقدر تاخد كل حاجه، يعني لازم يبقى في شويه تضحيات. ولو انت نفسك فعلا قويه وانت فعلا عايز تبقى قريب من ربنا، فانت هتلاقي طريقه ان انت تخلي نفسك قريب من ربنا، وتحث مراتك على كده وتحث مراتك على كده، وولادك هتخليهم ان هم مهم. يصلوا. هتلاقي طريقه، يعني في تجمعات او اماكن فيها مسلمين كتير زي ما انت قلت في امريكا، في برضه في كندا في مراكز اسلاميه كتيره ممكن تحفظ قران. في ناس اعرفها بتتابع مع مدرسين اونلاين تحفيظ قران. مهم. في كذا، في 100,000 طريقه تخلي ولادك قريبين من الدين.
مهم. فبس فهو زي ما انت قلت، هو الموضوع انت عندك الخمارة وعندك المسجد، انت هتختار ايه؟ الموضوع عامل زي القنوات بتاعة التلفزيون، هتفتح اي مهم. قناة زي النت، هتفتح ده ولا هتفتح ده؟ فانا حاسس ان بالظبط. الموضوع هو اختيار البني ادم اكتر من كونه المكان نفسه يعني. بالظبط بالظبط. فحبيت ان انا اعرف رايك كمان في الحته دي، لانه الحته دي يعني في ناس كتير فعلا بتسال فيها مش يعني بتسال فيها بجد، يعني بتبقى خايفه طبعا ان اولادها هيبعدوا عن الدين لما يسافروا كده. فحبيت ان انا اسالك فيها يعني. بالظبط، واعتقد برضو المرحله العمريه اللي انت بتسافر فيها مهمه. يعني هل انت مستعد لده ولا ده ولا لا؟ يعني في مم. ناس هي كلها بتعتمد على الشخص نفسه. يعني في ناس مم. هتقدر ان هي تعمل كده لوحدها، هتحط في الاختبار مم. ده وتقدر ان هي يعني تجاهد نفسها، او تحاول ان هي تلاقي الاماكن الصح او كده. وفي ناس مم. هيبقى الموضوع صعب عليها، او هي عارفه ان هي مش هتقدر. مم. فكل واحد على حسب هو بالظبط في انهي حته. وبرضو يعني من ضمن الحاجات برضو اللي انا بحس ان هي مهمه او مش مهمه، بحس ان هي يعني كنت مبسوط ان انا اتعلمت عنها. ان هي فكره انك بتقابل ناس كتيره مسلمين من جنسيات مختلفه. يعني انت مم. بتقابل حد مثلا لغته الاساسيه مش عربي، مم. فبيحاول ان هو اصلا يتعلم عربي عشان يعرف يقرا القران. فما بالك مثلا انت اصلا يعني انت اصلا لغتك هي لغه القران، فانت بتحس الموضوع ان انا انت حسيته فعلا. مم. مهم. حسيته فعلا زي ما انت بتقول. مم. بالظبط. فالمجتمع المسلم بتحس كمان ان المسلمين في كل حته في العالم. يعني انت بتروح مم. مثلا صلاة او كده بتلاقي ناس جنسيات مختلفه. مم. فبرضه بحس ان دي نعمه. يعني لو انت، لا انت في اي مكان هتروح في العالم هتلاقي ناس بتصلي، وهتلاقي ناس بيعملوا نفس الحاجات اللي انت ممكن تكون عايز تعملها او كده. بالظبط بالظبط. أم، كنت هقول لك برضو اسالك على حاجه تانية، هل لازم ان انت تكون فلوينت في الانجليزي؟ او قبل ما اسالك السؤال ده خليني اسالك سؤال تاني، انت ليه دخلت في الداتا انجينيرينج وانت شغال داتا اناليتكس صح؟ داتا اناليسز صح كده؟ اناليتكس. طيب انت ليه دخلت في الداتا انجينيرينج او الداتا عموما وما دخلتش في السوفت وير؟ ليه ما اخترتش ان انت تدخل في الفرونت اند او الباك اند او الفول ستاك او الحاجات دي؟ علشان كنت حاسس ان يعني عايز اجمع ما بين السكيل سيت بتاعت التك والبيزنس. يعني كنت امم. حاسس ان انا عايز يعني شغلي ما يبقاش بس كودينج، وان انا قاعد بعمل حاجات يعني برمجة وديزاين وكده بس. لا، كنت عايز الجزء اللي هو انا عايز اخد الحاجات دي للنور، واكون كمان اقدر ان انا بريزنت قدام الناس واعبر عن الافكار دي كويس، ويبقى عندي امم. المهارات اللي هي تخليني اسوق للشغل ده. اوكي. فبحس ان القيمه بتاعت الحاجه اللي بتعملها بتكبر اكبر لما انت يبقى عندك السكيل سيت دي. وبحس ان في ناس كتيره يعني بيعملوا حاجات او بيعملوا حاجات كول جدا او جامده جدا، بس مش بتلاقي فرصه بسبب ان هم يعني عندهم لاك في حته المهارات السوفت سكيلز او الحاجات اللي ممكن يستخدموها عشان يوصلوا للنقطه دي يعني. اوكي. طيب بالنسبة للداتا اناليسز، شايف الفرص بتاعتها هتزيد؟ الداتا عموما الفرص أه، الشغل بتاعتها هتزيد ولا هتقل مع ال AI وكده؟ مش عارف في بالظبط رأيك لسه الشخصي طبعا صعب ان لأن- انت تتنبأ يعني، بس يعني في رأيك. بص، هو انا حاسس ان المجال مش هينتهي قريب. يعني في اي وقت قريب حاسس ان هو لسه فيه مم. فرص كويسه. مم. وحاسس ان الاي اي هيدخل هيخلي الموضوع يعني اصعب شويه انك تدخل فيه. يعني هيخلي انك محتاج بدل ما كنت يعني المجهود اللي كنت هتعمله عشان تبقى في الاول، هتحتاج انك تضاعفه شويه او تزود عليه حاجات كمان. مم. بس يعني هو مجال انا شايف ان هو كمان لان الاي اي هو مرتبط بالديب ليرنينج. يعني او بالنسبه اللي بتدرس مثلا بالظبط. مم. بالظبط. يعني انت لازم عشان اصلا الشخص اللي بيعمل ديب ليرنينج ياخد الداتا، فانت في حاجات قبلها، مهم. في داتا انجينير لازم يحضر له الداتا عشان يعمل ديب ليرنينج مثلا. مهم. وفي نفس الوقت الداتا انجينير موجود عشان الداتا اناليسز او الداتا الشخص اللي شغال داتا اناليست يشتغل. فهي البايب لاين كلها او السايكل كلها لازم تفضل موجوده. بس الفكره كلها ان احنا هنبقى جنراليست اكتر او عارفين حاجات كتيره علشان نشغل الاي اي لينا. وانا حاسس انه اصلا الاي اي خصوصا في مجال الداتا مش هيعمل، انا في رايي يعني مش هيعمل ريبليس بالشكل السريع بتاع السوفت وير، لان في داتا في مؤسسات كبيره حساسه جدا ما ينفعش انها تطلعها للاي اي، ما ينفعش انها تطلعها كلاود مثلا. مهم. والكلام ده احنا بنشوفه مثلا شغال على مشاريع حكومه ولا حاجه،
مش هينفع ان انت تدخل تعمل اوتوميشن مثلا باي اي اي تول وتطلع الداتا بتاعت المؤسسه ليها، لان في يعني في بيانات نفسها حساسه قصدي يعني. زي برايفسي كونسيرن او حاجه. ايوه بالظبط. بالظبط. يعني انا بحس ان في يعني الكود اللي هو الاي اي هيجيبه علشان يديهولك او كده، بحس ان هو كله مش كلين كود، يعني بحس ان هو ميديوكر، يعني الكود مش احسن حاجه 100%. المنتشر ده. وكمان في نقطه الناس كتير مش تاخد بالها منها، قصه ان يعني الناس تبقى فاهمه ايه اللي بيحصل، يعني يبقى عندها يعني ديب اندرستاندينج او علم كفايه بالحاجات شغاله ازاي. يعني بحس ان الناس دايما بتاخد الحاجه كده اللي هو انا عايز ابقى كذا او عايز اعمل كذا، بس خلي بالك ان الكلمه او الحاجه الواحده دي انت مثلا لازم تبقى فاهم الحاجه دي. لو سالت عليها مثلا، حد بيسالك هو ده معمول ده ليه كده، او هو ليه بيعمل كده، او لازم يبقى عندك انت 100%. العلم والمعرفه الكافيه بكل حاجه. فبحس ان الناس مستعجله قوي، خصوصا في الايام اللي احنا فيها دي، ان هو عايز خلاص انا بعرف اعمل كده. لا، يعني انت عشان توصل لسكيل معينه او ليفل سكيل معين، انت محتاج تتعلم كتير وتغلط كتير وتشوف انت ناس تسالك وتاخد فيدباك. يعني الموضوع مش بس الاي اي بيعرف يعمل كده واحنا يعني مش هنلاقي فرص كده. لا، الموضوع لا، في حاجات كتير قوي عشان الاي اي كمان يوصل للليفلز دي. وغير كده كمان انت اصلا كداتا انجينير او داتا اناليست او سوفت وير ديفلوبر حتى، ما بتكتبش كود بس او بتعمل بيلد البايبلاين طول الوقت. انت في حاجات كتيره الاي اي لسه ما وصلهاش. موضوع المناقشات ما بينك وما بين الكاستمر، او مناقشات ما بينك وبين التيم ليدر، في ديزاين، في برين ستورمينج، في حاجات كتيره بتحصل الاي اي ما وصلهاش، ما وصلش الذكاء ده لسه. فحاسس ان الناس اللي هي بتقول لك هيتعمل ريبليس لكل الناس، والناس اللي هي شغاله في الاي ار بي هتعمل لها ريبليس، حاسس انها نظرتها قاصره جدا يعني. فمش ما اعرفش، انا شايف انه فكره ان احنا او ضروره او حتميه ان احنا ندرس الاساسيات اكتر زادت. يعني انت حاليا لازم فعلا ده اللي هيميزك، ان انت تبقى فاهم الفاندمنتالز او الاساسيات، وبعد كده تبقى عارف ان انت تجمع بقى كذا فيلد ببعض، او تبقى جنراليست، يبقى انت فاهم بيزنس على داتا على سوفت وير، تعرف تعمل ديزاين شويه كده، وانت تعرف ازاي تجمع كل الحاجات دي مع بعضها علشان تطلع برودكت محترم يعني. فالتخصص زمان كان يعني في رأيي كان دايما الناس بتقول لك لا تخصص عشان تبقى الافضل في الفيلد بتاعك وكده. حاسس ان الموضوع ده بقى عيب دلوقتي، ما بقاش حاجه كويسه ان انت تتخصص، لانك لو تخصصت هتبقى بتكمبيت مع حد تاني وهو الاي اي، لان الاي اي متخصص جدا. يعني الاي اي انت لو سالته مثلا على طريقه كتابه او افضل طريقه ان انت تطلع بيها سيكوال كويري مثلا او تطلع بيها كود، هيطلع لك اجابه انت مش هتفتكر السنتكس، مش هتفتكر حاجات كتيره. يعني فكره ان انت تتخصص قوي دي مش كويسه. الاي اي اصلا هو متخصص، هو متخصص بالظبط. قوي، بس لو جيت سالته ان هو يربط لك الحاجه دي بحاجات تانية مش هيعرف، هتلاقيه بيخرف. فانت بقى كبني ادم المفروض تبقى تي شيبد، يبقى انت كده، يبقى انت فيرتيكال وفي نفس الوقت تي بقى، عارف. بالظبط. فانا بحس ان الناس دي توصل الحاجات ببعض، تكونكت ذا دوتس زي ما بيقولوا. فلو عرفت ان انت تعمل كده هتبقى جوكر من الاخر يعني. بالظبط. انا متفق حاسس ان معاك في الموضوع النقطه ده دي. وزي ما بقولك بحس ان في حاجات كتيره يعني uncaptured، او يعني الناس ما تقدرش ان هي تقيسها. يعني في حاجات ما بتتقاسش ولا بالشهاده اللي انت اخدتها ولا بكورس او سيرتيفيكت. يعني في حاجات فعلا انت محتاج ان انت تكون عندك خبره عمليه بدرجه معينه، واشتغلت على مشاريع عمليه بايدك عشان تقول ان انا بعرف اعمل كده دلوقتي بنسبه 100%. كويسه. بالظبط. 100%. وانت عارف حتى اصلا انا بحس انه الناس بتحب تهول دايما. يعني مثلا عايز اقول لك انا شغال في مجال الاوراكل من 2018 2019 كانوا بيقولوا هيموت. الناس اللي هي شغاله اوراكل ديفلوبر، في الاوراكل ديفلوبمنت يعني هيقعدوا في بيوتهم. انت عارف الكلام ده بقاله تقريبا 13 سنه. الشركات ما عندهاش القدره الماديه انها تعمل تنقل السيستم بتاعها على تكنولوجي تانية. فكره ان الشركات تمشي كل الاوراكل ديفلوبمنت او تتخلى عن اللايسنس بتاعه الاوراكل، هي هتابجريد، بس فكره ان انت تقعد حد بشكل، او الشركات كلها تستغنى عن الموضوع وتعمل ريبليس بالاي اي، بتاخد وقت كبير. ففكره ان انت تعمل ريبليس لجوب تايتل اصلا بتاخد وقت، فالموضوع بياخد وقت. الموضوع بس ليه الناس بقى كوست انت كمان. فاهم كوست كبير طبعا، كوست كبير جدا كتكنولوجي، ان انت تنقل على تكنولوجي تانية كوست كبير. فهي الناس بقى بتهول احيانا، بيبقى كونتنت كريتورز بيحاولوا يجيبوا ريتش عالي، لو ما عملتش كده هتقعد في البيت مش عارف ايه كده. فبحس ان الموضوع بيبقى فرقعه يعني.
بالظبط. هو الهايب، يعني موضوع الاي اي هو اوفر هايبد بشكل مش طبيعي. وهو اكيد زي ما انت قلت فيه اكيد ناس كتير مستفيده، سواء شركات اصلا عايزه تسوق للاي اي، او سواء ناس مستفيده باي شكل. فبحس ان دايما هو دايما في حاجه ناس يعني بتبقى عايزه ان هي تحطها تبقى ترندي، او يبقى في هايب حواليها او كده، مم. لان بتبقى فتره والناس بتستفيد بشكل ما. اكيد بيطلع على اساسها برودكتس، يعني زي موضوع الاي اي اوتوميشن مثلا، لو ما اتعلمتش اوتوميشن بتخسر كتير. في ناس بتبيع بروجكتس اوتوميشن باسعار فظيعه، مهم. بتستغل بقى موضوع الريبليسمنت بتاع الناس، يعني بتستغل، يعني قصدي ان احيانا بتبقى بيزنس يعني زي ما انت بتقول. بالظبط. وعلى فكره برضو رجوعا للي انت كنت بتقول عليه بتاع ان احنا ان حد يبقى بيكونكت النقط، او يبقى عنده درايه بالدنيا ماشيه ازاي، وبيحاول ان هو يبص على الامور بشكل يعني يعمل زوم اوت كده، وبيعرف كل حاجه بتشتغل ازاي، او يربط حاجات ببعض. ده مم. برضو بحس ان دي من اهم الحاجات اللي اتعلمتها هنا كدراسه، يعني ان الجامعات هنا في امريكا متقسمه حاجتين. في هنا البابليك سكولز او الستيت سكولز اللي هي الجامعات الحكوميه. مم. ودي جامعه بتبقى مثلا مشهوره بحاجه معينه، بتبقى مشهوره مثلا ان هي الهندسه فيها كويس، المجال ده فيها هم عندهم دكاتره شاطرين او كده. وفي جامعات بتبقى اسمها ليبرال ارتس، او مم. جامعات الليبرال ارتس دي زي اللي انا درست فيها. دي جامعه بتبقى بتحاول ان هي تجمع ما بين العلوم. انت بتتخصص بس بتحاول انك يعني بتاخد زي ما بيقولوا taste of everything، يعني بتحاول تدرس حاجه من كل مجال. جامد ده. بس بالظبط. بس هما بيحاولوا يحاكوا ايام زمان، لو تفتكر مثلا ايام الاغريق او كده، لما كان كنت شايف فيديو ليه، كنت قاعد في مش عارف ايوه اثنز شفتني او وانا حاجه. لابس ايوه كنت عامل فيها اسمه ايه، ماركوس اوروليوس. ده اي اي طبعا. بس حلو الشعر والله والدقن. كانت اي اي طبعا، اي اي. ما اه رحتش ما قابلتش ارشميدس او حد من الناس الفلاسفه دول يعني. ما لحقتش للاسف، رحت قعدت كده سريعا خدت الصوره وعملت فوت سيشن بيت. بس فهي الجامعات دي بتحاول ان هي تحاكي نموذج التعليم ده، ان هو الشخص ما يبقاش قافل دماغه على حاجه معينه، يبقى دايما مم. عنده المهارات والمعرفه، يبقى هو دايما عنده يعني لو حد فتح معاه موضوع في حاجه ما ياخدش حاجه زي ما هي يعني. ال الاخبار بتقول كده، يعني انت عارف ان هم صح، يعني ممكن يكون مم. عندهم اجنده معينه. انت عملت انفستيجيشن عشان تشوف الكلام ده كان مظبوط ولا لا. مم. مش اي حد يقول لك حاجه حتى لو هو باين ان هو اكسبرت او كده لازم تصدقه. مم. فهي بتبروموت قوي الفكره دي، ان اربط العلوم ببعض. يعني مم. الاقتصاد مش منفصل عن احنا عايشين كل حاجه في ايكو سيستم واحد. الاقتصاد مش منفصل عن التكنولوجيا، مش منفصل عن اللي بيحصل في المجتمع. فدايما اقرا الحاجات، ما تاخدهاش كده. حتى لو في كتاب بيقولوا عليه ان هو بيست سيلينج مش عارف ايه بتاع، ما هو انت قريت، يعني انت عارف الشخص اللي الفه ده ايه توجهاته مثلا؟ ما هو ممكن يبقى بيضحك على الناس. 100%. انت عارف احنا اصلا دي عندنا مشكله اصلا في تفكيرنا، ان احنا طريقه تربيتنا اصلا كده، ان احنا عندنا معتقدات دنيويه ما ينفعش اي حد يطعن فيها، فبتطلع عندك limiting beliefs. يعني مش عايز اقول كلمه بتدمر لك حياتك. مهم. limiting beliefs، انت ما عندكش اي استعداد ان انت تسمع اي شخص تاني. اي حد بيطلع يقول لك كورس على النت يبقى نصاب، اي حد بيطلع يقول لك برنامج تدريبي مش عارف ايه نصاب. اي واحد زمان يا اخي، حتى لما كان واحد مثلا بيجيب عربيه نظيفه مثلا في الشارع، واحد ربنا اداه يعني ورزقه وجاب عربيه نظيفه، نصاب بيغسل اموال بيتاجر في المخدرات. فانت علاقتك بالفلوس بقت غلط، علاقتك بالتعليم بقت غلط، علاقتك مهم. باي حاجه تطور بيها حياتك اصلا غلط بسبب الليميتنج بيليفز، لانك ما عندكش استعداد ان انت تطعن في المعتقدات الدنيويه. فانت لازم يكون عندك معتقدات طبعا دينيه ما ينفعش يطعن فيها، انت عندك اساسيات لازم تمشي عليها، بس في حاجات دنيويه لازم تطعن فيها زي ما انت بالظبط. بتقول. فالحته دي لو انت بس كان عندك فرصه ان انت تعيد تفكير في اي حاجه، انت دماغك في بزن، مفيش طريق واحد للكسب المال مثلا، في كذا حاجه مهم. تانية. لو انت عندك بس فكره المرونه دي، حرفيا ممكن حاجه تغير حياتك، يعني حاسس كده يعني. بالظبط. بالظبط. مم. هي حاجه متاصله للاسف في طريقه التفكير، وزي ما انت قلت هي ليميتنج فعلا، يعني ممكن تخلي الشخص تحجمه تكتفه. مم. فبيبقى بنشوف ده من ساعه واحنا ساعات بنمتحن مثلا زمان او كده، اللي هو مثلا تلاقي ناس يعني عايزين يكتبوا الإجابة بالطريقة اللي هي اتقالت لهم بيها بالظبط. يعني لو مم. حد عمل حاجة تانية هو يعني ممكن التصحيح يبقى هيدوها له غلط، بس ده مش معناه ان الإجابة التانية اللي انت فكرت فيها كانت غلط. مم. آم، بالظبط.
دايما أنا- دايما الناس بتبقى حاسه ان في حاجه، يعني مثلا عارف انت مثلا برضو في مكان شغل او حاجه، تلاقي مثلا حد يعني في حاجه معينه بتحصل، طريقه معينه بيعملوا بيها البيزنس او حاجه، فتلاقي ان الحاجه دي ملهاش اي منطق، اللي هو عشان بس بالظبط. فلان قال ان اعملوها كده. طيب هو فلان، الموضوع هو ده انا فلان ده شفته في كذا شركه، صح صح، حتى في السوفت وير يا اخي. يعني المفروض اصلا السوفت وير مجال ابداعي، بس بتلاقي طريقه كتابه كود معينه لا تعني اي شيء، طريقه غبيه. ممكن الكود يتكتب بشكل افضل، او ممكن تشتغل السيستم بشكل تاني، بس يقول لك لا، هو ده النظام بتاع الشركه. ف بالظبط. وتلاقي اللي عمل البروسيس دي اصلا يعني طلع معاش مثلا، فاهم؟ اللي هو طب انتوا ليه اصلا اه بتعملوها كده؟ بالظبط، ويطلع ترزي في الاخر يعني، مع احترامنا للترزيه، بس قصدي انه ملوش علاقه بالسوفت وير يعني. ف حلو قوي. طيب انا كنت هسالك على حاجه تانية. لو انت بتدور على شغل، او خليني اسالك على سؤال تاني، انا ممكن ارجع شويه بموضوع الكمبيوتر ساينس وكده. لو في حد دلوقتي كان نفسه يدخل حاسبات، وانت عارف النتيجه بتاعت الثانويه العامه ظهرت من كام يوم او من كام اسبوع، وما لحقش حاسبات، يشوف مجال تاني ولا في فرصه؟ هو دايما في فرصة، اوكي. ودايما اللي حابب الحاجة بيفضل وراها يعني. على حسب طبعا هو هيبقى عنده وقت ولا لأ، بس دي مقولة بتتقال من أيام واحنا يعني في ثانوي وكده، إن الكمبيوتر ساينس مش محتاج ديجري. امم. وهي يعني صح بنسبة ما، بس برضو لازم تبقى عارف إن الديجري دي بتحجمك، إنك يعني بتلزمك إنك تحط الوقت كله علشان تركز في الحاجة دي، وبيبقى معاك ناس اكيد متخصصه مثلا بروفيسورز او دكاتره او معيدين او كده بيساعدوك. انت مش محتاج، انت تكنيكالي مش محتاج ديجري عشان تكون شاطر في الكودينج وفي البرمجه وكده. بس هل انت تقدر انك تريبليس السبورت سيستم والهيراركي بتاعت الجامعه اللي هتساعدك دي بحاجه انت هتقدر تركز فيها لوحدك، هتقدر تحط وقتك امم. ومجهودك وممكن كمان فلوس انك، يعني لو انت فعلا عايز تعمل الحاجه دي هتقدر تعملها على الجنب حتى لو انت بتدرس. يعني مثلا لو انت سيد دخلت كليه انت مش عايزها، ممكن تمشي يعني مثلا تحضر وكده وتنجح وتكون مركز في ده. امم. فده يعني دي بلان مثلا ان انا امم. هعمل ده على الجنب، وبعد كده مثلا هقدم بره ان انا اعمل ماسترز او سكند ديجري او كده لغايه ما اخلص فتره دراستي. وفي بقى خلاص اللي هو شايف لا دي الحاجه دي مش بتاعتي، وانا هركز في مجال تاني. فهو الشخص لازم يسال نفسه هو امم. يعني، ويسال ناس اشتغلوا في الحاجات دي، يتكلم معاهم او امم. يحاول ان هو يشوف بقى فيديوز ليهم او كده. امم. الشغل ده بيبقى طبيعته ايه؟ هل انا هبقى الحاجه دي هبقى مستمتع وانا بعملها؟ انا الحاجه دي هقضي فيها وقت كتير قوي. فانا لو دخلت نفسي في الحاجه دي دخلت نفسي فيها عشان سبب قوي، عشان انا يعني مش هحس بملل مثلا، او احس ان لا انا الحاجه دي بالنسبه لي صعبه. لا، انت لازم تلاقي الحاجه اللي هتخليك مشدود او انجيجد في الحاجه دي كفايه، وبعدين بقى هتوصل لها ازاي مش مشكله بقى، يعني انت هتوصل لها كده كده لو انت عايزها يعني. امم. انا معاك. بص انا ممكن يعني ارد على السؤال من تجربه، لان انت عارف انا اصلا خريج تجاره مش خريج كمبيوتر ساينس. مهم. وكنت عايز ادخل كمبيوتر ساينس، بس ما جبتش المجموع. كنت يعني مهم. كان المجموع فارق على حاجه بسيطه. أم، انا حاسس زي ما انت قلت الموضوع فعلا بيعتمد على الشخص. هل انت عندك الايجنسي او عندك القدر من المسؤوليه ان انت تبقى عندك كليه مجال مختلف تاني تماما عن مهم. السوفت وير، وعندك القدر من المسؤوليه ان انت تقعد بعد الكليه تشتغل لمده ساعتين ثلاثه علشان تذاكر سوفت وير؟ هل عندك مهم. الالتزام او القدر من الالتزام ان انت توفر من مصروفك علشان مثلا ممكن تاخد كورس او تشتري كورس مثلا من على يوديمي؟ هل عندك القدر من الصبر ان انت تحاول تقدم فيما بعد بقى على شغل وانت بتكمبيت او بتتنافس مع ناس خريج كمبيوتر ساينس اصلا؟ فهو زي ما انت مهم. بتقول الموضوع فعلا معتمد على الشخص. لانك زي ما انت قلت في حتة الدكاترة او الاساتذة اللي هم بيساعدوك، في كمان موضوع الكوميونتي ده مهم جدا. ان فكرة ان الناس مهم. اصلا اللي حواليك كلهم بيذاكروا سوفت وير، ده في حد ذاته بيشجعك. بالظبط. احساس ان انت بتمشي في مسار لوحدك ومفيش حد تاني بيمشي في نفس ماشي معاك في نفس المسار، احساس صعب شويه. فهل انت هتقدر تتخطى الحاجات دي كلها؟ هيقف معاك حاجات كتيره مش هتبقى عارف ترجع لمين. يعني انا كان صحابي كلهم يا اما في علوم يا اما في طب يا اما في صيدله يا اما في شرطه يا في حربيه. انا الوحيد مهم. تقريبا اللي في تجاره وبذاكر سوفت وير. مهم. فكان في بقى باجز بتطلع قدامي بقعد بالثلاث ايام مش عارف احلها، ممكن تكون تافهه جدا بس انا وبحس ان انا غبي جدا ومش عارف اوصل لها. فهل انت عندك الصبر بقى وان انت تقعد تقاوح ولا انا هجيبها مش هنام إلا لما اجيب؟
فهي محتاجه قدر كده من الصبر يعني، والايمان بربنا ان ربنا هيوفقك وهيعوض تعبك خير. زائد بقى الحته التانية ان انت برضو تكون ذكي في انتقائك للمجال. مهم. فلو حد، ده السؤال التاني ليك بقى، أم، لو حد هيختار مجال مثلا يدرسه دلوقتي، يدخل في ايه؟ مهم. يعني انا كميه الرسائل اللي بتجيلي على التيك توك، الناس بتسالني مثلا ادخل في فول ستاك، ولا ادخل، ولا ابدا الاول بفرونت اند، ولا ادخل في سايبر سكيورتي ولا كلاود، ادخل في ايه؟ رايك مهم. يعني يحدد ده ازاي؟ بص، هو في كذا طريقة يعني تساعده ان هو يحدد ده. بس هقول لك ان انا شايف ان اكتر حاجة الشخص محتاج ان هو ينفست فيها او يركز فيها قصة ان هو يبقى يتعلم اكتر عن نفسه، وهو ممكن يكون شاطر في ايه وممكن يكون حابب ايه. مم. وفي حاجات كتيرة بتتعمل، مثلا تولز او حاجات بتتعمل، يعني مثلا عارف، يعني في السيكولوجي في مثلا حاجات فري كده، بتدخل مثلا تملى سيرفي اه ويقول مش لك فاكر اسمها ايه، انت تيست كده، اوكي. بالظبط. في كتير منهم. انت مثلا تشوف يعني، ومش لازم تبقى وانت بتفكر في الحاجه دي بتفكر فيها ان هي لازم تكون صح، فاهم؟ انت ممكن تتست يعني وتجرب وكده. مم. بس قصدي فكره الايه، مثلا ممكن حد يكون شاطر جدا ان هو في الاجتماعيات مثلا، يعني شاطر، يعني شخص مثلا اوت جوينج جدا وبيحب ينظم ايفنتس ومش عارف ايه، فهو عنده حاجه ممكن هو يكون مش شايفها، بس ممكن الناس اللي حواليه تكون شايفينها. فهو مم. يسال برضه، يسال الناس اللي حواليه، يقول له انت شايف ان انا شاطر في ايه؟ يعني ممكن السؤال يبان ان هو فاهم، تروح لحد صاحبك كده. مم. طب اوكي. طب كمجال، خليني برضه اكون محدد شويه، كمجال تكنيكال انا عايز اختار ما بين كلاود وسايبر سكيورتي، كلاود انجينيرنج وسايبر سكيورتي، اعمل ايه؟ انا محتار في كذا مجال تكنيكال، بصرف النظر عن الشخصيه مثلا او كده، فانا هختار ازاي؟ هل بص مثلا اخد فتره ان انا اجرب واخد كورسات، اعمل ايه؟ دي ممكن يعني تاخد تبتدي تجرب كده وتشوف الحاجه دي انت هتبقى يعني مهتم بيها ولا لا. بس انا من الحاجات اللي انا برضو بريكومند الناس تعملها، ان هي تدخل مثلا على لينكدين وتدور على الناس اللي هم بيشتغلوا الشغلانات دي اوريدي، ويبتدوا يبصوا في الاكسبيرينس بتاعتهم، الاماكن اللي اشتغلوا فيها مم. كانوا بيعملوا ايه. وبعدين كمان تبص تحاول ان هي تدور تشوف عارف مثلا day in a life of سوفت وير مش عارف ايه. مم. في يعني القاب كتيره. مم. بس مثلا تحاول انك يعني تحاول انك تدور على امثله من الناس دي بتشتغل في مم. ايه، يعني هم الدي تو دي كده هو بيعمل ايه. مم. هو بيقضي يوم كله بيحاول يكتب كود، ولا بيعمل كده وبيروح ميتينجز مش عارف ايه، هل مم. بيسافر مم. يعني. انت شوف انت بالظبط الحاجه اللي انت هتبقى يعني مهتم بيها، مهتم مش هتزهق منها مم. بسرعه. اكيد في حاجات كتير او نقط انت يعني بتحاول انك تدور او تحطها في الاعتبار. انت عايز مثلا بتعمل الكارير ده عشان عايز عائد مادي معين، فانت يعني بتعمل ليست كده من الحاجات. بس لو انت يعني لو احنا بنتكلم مثلا، انت بعيدا عن اي حاجه تانية هنتكلم بس في فكره انا عايز اتخصص في الكلاود بس، ولا في distributed systems بس، ولا في فرونت اند بس. يعني انا بشوف ان انت لازم تعمل زي بلاي باك كده او تتخيل مثلا الابلكيشن ده كول جدا، او الاب ده بنستخدمه مثلا، انا عايز انا كيوريوس ان انا اعرف هم بنوه ازاي مثلا. فانت مم. كده تبقى باك اند ديفلوبر، او انت مثلا مهتم قوي بالجرافيكس ومش عارف ايه وبالحاجات اللي بتتحرك، فلا انا عايز اعمل ويب بيجز مثلا. فانت اتبع يعني الكريوسيتي بتاعتك او شغفك يعني. بالظبط، مش عارف انا مم. جاوبت على السؤال ده بشكل وافي ولا اه لا. بس صح، يعني انا يعني عجبتني اخر نقطة اللي انت قلت فيها، اللي هو اتبع شغفك، لانه مثلا في ناس عارف اللي هي حابة تعرف ازاي الافلام بتاعت الانيميشن مثلا اتعملت، فالناس دي راحت مهم. اكتر لل 3 دي انيميشن، راحت يعني حاسس انها كده لانها عايزة تطلع البرودكت ده، عايزة تدخل في الموضوع ده. بس انا دايما بشوف الموضوع ده أم، يعني المسؤولية بتبقى اكبر على الشخص نفسه ان هو يوصل له. مثلا في ناس مهم. بتبعت لي على التيك توك او بتبعت لي في مسج تقول لي ادخل كذا ولا كذا، حرفيا انا مش هعرف اساعدك. لذلك انا عامل الاستشارات، انا عامل الاستشارات بسبب ان انا لقيت المشكله دي فعلا فبعملها. استشارات ان انا بدخل مع الشخص لمده ساعه، بنقعد كده نبرين ستورم مع بعض، نشوف ممكن يذاكر اصلا ايه، يعني احنا ما بدلوش برضو جواب نهائي، او لو هو ذاكر حاجه معينه بنوصل لجواب، بس لازم يكون هو فعلا ذاكر. يعني اديت لنفسك فرصه مثلا لمده شهرين، ادخل شوف الفاندمنتالز بتاعت الكورس مثلا، شوف انت هتحب الموضوع ولا لا. يعني مهم. انا لما جيت مثلا، انا دخلت يعني في كذا حاجه، بس انا فاشل في الرسم،
انا ما بعرفش ارسم وما عنديش ذوق في اختيار الالوان او كده، فعرفت ان انا بعيد تماما عن اليو اي يو اكس او حتى الفرونت اند، وما عنديش شغف ان انا اعمل حاجه زي كده. انا عندي شغف اكتر بالداتا، ان انا اعمل فيجواليزيشن للداتا، ان انا عندي داتا كتيره ان انا انظمها بشكل كويس واخلي الداتا دي تكون جاهزه مثلا الناس اللي هي شغاله في الداتا ساينس او الماشين ليرنينج او الديب ليرنينج، حاجات زي كده. فانا لقيت شغفي اكتر في الداتا، ومع الوقت فعلا الموضوع اثبت كده، لان انا لقيت نفسي دايس في الموضوع ده اكتر. كنت دايما بعلق في حاجات خاصه بالسوفت وير وكده، وبان ان انا ماليش في الفرونت اند والباك اند وكده. فانت محتاج ان انت فعلا زي ما انت قلت تتبع شغفك الاول، انت ميال لايه اكتر، عايز تعرف الحاجه دي اتعملت ازاي، ايه اي واحده بالظبط، وبعد كده تاخد وقتك، مثلا خد شهرين 3 مفيش مشكله. هقول الناس لك انا بتكسل. برضو امم يعني انا اللي جت في عارف. دماغي. امم سوري انا بتاعتك اقول. انا كنت هقول لك بس ان الناس بتكسل تاخد شهرين 3 في انها تحدد اللي هتعمله طول حياتها. يعني انت لا، الشهرين 3 يستاهلوا. وعموما بالظبط. لو انت مثلا دخلت قررت ان انت تدخل في مجال مثلا الفرونت اند، لو درست يو اي يو اكس او درست بلوك تشين مثلا، صدقني هيفيدك. يعني اي حاجه في السوفت وير في مرحله ما هتفيدك حتى لو ما اشتغلتش فيها. بس ده اللي عايز اقوله. فالوقت اللي انت هتقضيه في مذاكره مجال مش هتشتغل فيه هيفيدك. بس بالظبط. انا ببني على اللي انت بتقوله ده، بكمل عليه وبقول ان يعني ما نبقاش دايما بس بنبص على حاجه من بره اللي هي مثلا اسمها ايه او كده، بس نشوف بالظبط يعني هي بتحتوي على ايه. يعني البرمجه مثلا او الكود ده تول، بس الموضوع اصلا هو بروبلم سولفينج، وبتحل مشاكل. يعني الموضوع مثلا شيق جدا ساعات، لو انت مثلا في مشكله وبتحاول تحلها. المشكله دي ممكن تكون برودكت انت بتحاول تبنيه مثلا بمواصفات معينه، ممكن تكون حاجه انت بتحاول تساعد حد عشان يحل مشكله مثلا في السيستم او ايا كان. فانت دايما عايزك تشوف كده انت وانت متخيل نفسك وانت قاعد بتشتغل بعد كده، يعني بعد ما تتخرج مثلا او كده، او لو هتعمل كارير شيفت، هل انا هبقى مبسوط وانا بحاول ان انا احل المشكله دي وبفكر فيها وبفكر في التفاصيل ايه اللي هيحصل؟ لان في مجالات مثلا ممكن تبان ان هي يعني، او الحاجات تبان ان هي واضحه. يعني مثلا جرافيك ديزاينر، او زي ما انت بتقول الانيميشن او كده، هو بيبقى قاعد مثلا بيعمل حاجات 3 دي او كده، شكله كول من بره بس في خوازيق. بالظبط. الكونتنت كريشن مثلا كمثال، طبعا في ناس دلوقتي فول تايم في الحاجات دي. في تفاصيل كتيره جدا ممكن انت ما تفكرش فيها غير لو دخلت فيه. لو انا عايزك، انا النهارده انا قررت اعمل فيديو صغير، الفيديو الصغير ده طب انا عايز اكتب، عايز اجهز، وعايز اشوف هصور، اعرف اقطع، في اعمل مش عارف ايه. ايديتنج. فحاول تدخل جوه، يعني تامرس يور سيلف شويه كده، بانك تسال الناس وتريسيرش كويس، ودايما اسال الناس. يعني انت في الاول وفي الاخر انت صاحب القرار، بس اسال الناس. يعني مش اتس نوت جونا هيرت، يعني مش شرط تعمل اللي هم يقولوا عليه، بس اسالهم، او مش شرط يكون صح، اسالهم. الناس بحس انها يا احمد بتستسهل الموضوع شويه، مش بس في السوفت وير، بحسه في الهجره لكندا. يعني الناس مثلا بتدخل تقول لك انا عايز اهاجر او ساعدني او ما اعرفش ايه، او بتدخل حتى على لينكد ان تلاقي حد كاتب بوست مثلا على الهجره لكندا، بيبقى واحد هندي مثلا عامل سكام، وتقول له انترستد، انت كده سافرت يعني انت ما عندكش اصلا صبر ان انت تدخل على موقع الهجره الكندي وتقرا. يا اخي تقرا، ده لمستقبلك، وعايز حد تاني يساعدك، انت اصلا ما بتساعدش نفسك. فطبعا الناس اللي هي بتبقى كده يعني محتاجه انها تعيد تفكير في الموضوع يعني. ففي بالظبط ناس فعلا بالظبط يعني. بتستسهل جامد يعني. هو نوع من الكسل، وفعلا ساعات هو موضوع مضحك. يعني مثلا حد يجي يقول لك مثلا انا عايز اسافر، انت مش يعني مش سفير كندا مثلا، او يعني او بيقول لك مش قدم لي، انت عارف اصلا البروسيس نفسها بتاخد قد ايه، والتقديم الورق وتحضير انت تعمل الترجمه وتعادل الشهادات. مين اللي هيعمل لك كده؟ والمشكله ان هو بيبقى طالبها ببلاش، يعني بيبقى طالب الحاجه دي ببلاش. مفيش حد هيعمل لك كده. بالظبط. شغل كتير جدا. فللاسف انت مفيش حد، مالكش غير نفسك يعني. بالظبط. فالحاجه اللي كنت عايز اكلمك فيها بعد كده، في حاجه بحس انها من تجربتي انا يعني في الشغل الكوربريت حتى والستارت اب وكده، بحس انها ناقصه جدا عند الناس، وهي المهارات الناعمه. وانا عارف ان انت مهتم بالموضوع ده اصلا، واول تقريبا مكالمه في المنتورشيب انت قلت لي انا عايز اتكلم في الموضوع ده اكتر حتى من التكنيكال، وانا بحسه فعلا مهم جدا. وانت بتقدر اهميته بعد ما بتقعد 2-3 وبتتعامل مع الناس، بتحس ان الناس دايما بالظبط. بتركز على التكنيكال سكيلز، وعايز اكتب كود ومش عارف ايه وكده، وسوفت سكيلز ضايعه، وبيتعبوا الناس اللي بيشتغلوا معاهم، وهم كمان بيوقفوا تطورهم يعني.
ف ايه اهم المهارات الناعمه اللي شايف ان فعلا الشخص لازم يشتغل عليها، اللي هتساعده بشكل كبير ان هو يتطور في شغله؟ بص، هو في حاجات بشكل عام وفي حاجات في مجال التك، بس خلينا نتكلم بشكل عام. امم. مهارة زي مهارة التواصل أو الكوميونيكيشن. ودي مهارة يعني هتفيدك في حياتك عامة، مش بس في الشغل. فكرة إنك يعني يبقى عندك تقبل أفكار الناس وتستوعب الحاجة وترد بطريقة ما فيهاش ولا أحكام شخصية، ولا إنك يعني بتدي رد فعل مبني على مشاعر. لا، فكرة إنك بتتواصل مع الناس، حد قال لك حاجة معينة، ما تقعدش بقى تفسر لا ده كان قصده كذا. لا، انت مثلا في كونتكست او في سياق له علاقه بالشغل، انت بتحاول تفهم هو قصده ايه، بتحاول يعني تستوعب الفكره اللي قالها، تسمعه كويس. في ناس كتيره، وانت يعني طبعا يو ار فيري جود listener. يعني انت، انا من الصبح ما اتكلم انت بتسمعني. ده بس في ناس بالعكس، انت كتيره. ما انا بقول لك انت الجست، لا انا لازم اسمعك طبعا، ده واجب يعني. ربنا يخليك. بس في ناس كتيره يعني مش بيدوا فرصه لحد ان هم يتكلموا، يعني او امم. حتى لو الناس بتتكلم قدامهم مش بيسمعوهم يعني، او يعني ممكن هو يبقى قاعد بيهز دماغه بس هو مش بيسمع اللي انت قلته هو يعني. بيحضر للاجابه احيانا. بالظبط، يعني تلاقي مثلا ناس اتقابلت في ميتنج ومش عارف ايه، وقضوا نص ساعه ولا ساعه يتكلموا، بعد كده انت كنت سامع اللي انا بقوله ولا انا كنت بتكلم في الهواء. امم. فالناس فكره هم مرتبطين ببعض يعني بشكل كبير. فكره انك تكون مستمع جيد، listener good listener، بتدي فرصه للناس ان هي تتكلم، ما بتقاطعهمش. وفكره كمان انك يعني تكون اون تايم وبرو اكتف. يعني المعلومه بتفرق ان هي توصل في الميعاد. يعني زي ما في مثل كده مصر اللي هو ايه، خبر دلوقتي بفلوس بكره ببلاش، صح؟ يعني امم. في معلومه انت هتقولها دلوقتي، انت محتاج انك تقولها دلوقتي، وتعرف التيمز وتعرف الناس ان ده بيحصل دلوقتي، علشان ما تعطلهمش او عشان ما تخسرهمش حاجه او كده. بيحصل بقى مشاكل من النوعيه دي، مثلا حد they are lacking their communication skills، بتلاقي مثلا ايه، في سيستم ابديت مثلا او حاجه، بتلاقي مثلا يعني قبلها بدقيقه مثلا. طيب الناس اللي بتشتغل وعندها حاجات شغاله وكده، انت ما اديتلهمش ليه هيدز اب يعني قبل كده؟ لا، في حاجه هتحصل. امم. فانا بتفاجئ ساعات ان في ناس بتشتغل بقالها كتير ولسه الحتت دي عندها فيهم يعني لسه مش احسن حاجه يعني. امم. وفي اوقات كتيره بتبقى حاجات من النوع ده، بتبقى اهمال اكتر يعني، بتبقى امم. شخص مش مركز يعني. امم. فاهم؟ في مثلا مهارات زي من السوفت سكيلز، يعني زي البلاننج، زي انك تكون بتعرف انك تخطط لنفسك وتخطط للناس اللي حواليك. يعني مثلا برضو خبرتي مثلا ان انا اقدم في الجامعات دي علمتني ان انا اكون شخص بلانر. يعني انا ما كنتش، يعني انا لازلت برضو شخص عشوائي بدرجه ما. بس مثلا من الحاجات اللي انا كنت عايز اعملها ان انا كنت عايز ابلان، يعني انا عايز اعمل الخطوه دي الاول، بعد كده كذا، ولو البلان دي ما نفعتش تعالى نعمل بلان تانية. امم. ما تبقاش بس يعني الفهلوه وكده ممكن تمشي بيها شويه، بس لو انت فعلا مرتبط بحاجات وعندك التزامات كتيره وكده، محتاج انك تكون جود بلانر. امم. واحده تانية برضو كنت لسه اتكلم يعني باختصار اتكلمنا عليها، البروبلم سولفينج او حل المشاكل. انك شخص تكون بتعرف تستخدم مهارات التفكير النقدي او الكريتيكال ثينكينج عشان تلاقي حلول لمشاكل. بتحاول انك تفهم المشكله الاول كويس. لو فهمت المشكله دي، اسال، شوف. هم يعني يعني قاعده عامه كده بيقولوها دايما ايه، دونت اسوم، يعني ما تفترضش حاجه من نفسك كده وتمشي على اساسها، لانك ممكن تكون تفضل ماشي كده وتخبط في الحيطه او تكون فاتك صح. حاجه. فدايما اسال، يعني مش امم. انت كان قصدك كده لما قلت كذا، او انتوا فعلا عايزين ده بالشكل ده. امم. اسال، خد فيدباك. فدي حاجات بتكتسبها بالخبره العمليه، وفي ناس هتلاقيها كويسه اصلا فيها، يعني هي في بشكل فطري يعني. شخصيتهم بالظبط. وفي ناس هتنميها. امم. بس يعني برضو في الاخر عشان اكون يعني جمعت الحاجات، هو بحس ان هي مرتبطه كلها بالبيبل سكيلز او بالسوشيال سكيلز. ان انت امم. في حاجات انت تبقى مسؤول عنها عن نفسك، وفي حاجه هتكون مسؤولين عنها كتيم او كناس حواليك. فانت لازم تبقى دايما مش بتفكر بس لان مش الناس كلها بتفكر زيك، يعني كل واحد ليه صح. طريقه تفكيره. 100%. انا عايز بس اقول لك على اول نقطه انت قلت عليها، موضوع الكوميونيكيشن، مهم. موضوع ان انت تبقى مستمع جيد. الموضوع ده مش بس مهم في الشركات او في الشغل في الحياه المهنيه، ولكنه مهم كمان في حياتك الاجتماعيه، وحتى لو انت متزوج. موضوع ان مهم. انت قادر ان انت تسمع. لان عارف في ناس كتيره انا بحس انها سيلف سنترد، او حاسه ان العالم كله متركز عليها.
مش عندها استعداد انها تسمع لاي حد، هي لازم هي اللي تحكي، لازم هي اللي تتكلم. فعارف انت الاشخاص دي بتتقفل منها تماما، ان انت مش عايز تحكي لها اي حاجه، وانت بتدمر علاقتك بالبطيء بالشخص ده. قد يكون صديقك، قد يكون شريكك في حياتك، زوجتك او زوجك او كده. فبحس ان الموضوع ده فعلا نعمه لما بتلاقيه في شخص، ان في حد يعني عارف اللي هو بيسمع لك عشان هو فعلا مهتم. بالظبط. يا بقى لو انت بتستخدم نفس الموضوع في شركتك مثلا مع مديرك او كده، الموضوع ده بيبقى لا بيبقى حلو جدا، خصوصا لو انت مثلا عندك مدير بيسمع لك. الموضوع ده بيبقى يعني عارف اللي هو بيحسسك برضا كده في شغلك جامد جدا. انا موافقك طبعا في موضوع السوفت سكيلز، انا سألتك فيها لانك فعلا عندك نقط حلوة جدا بتتكلم فيها حتى في المحتوى بتاعك، يعني في التيك توك وكده. وبالمناسبة انا هسيب اللينك بتاع التيك توك بتاع احمد في الديسكريبشن بتاع الفيديو. في حتة برضو انا لاحظت انها موجودة، مش عايز اقول الجنسية اكيد انت عارفها، مش احنا مش مصريين بس في جنسية تانية، ان هي عارف التحوير، او ان هو مش عايز يبقى عليه مسؤولية فبيحور. يعني هو مثلا بيرد على ايميل معين بطريقة مش يس ولا نو، هي طريقة ملفوفة، بحيث ان انت لو قلت له انت رديت بكذا ما تعرفش تمسك عليه حاجة، فاهم؟ يعني هو مش فاهم بيديلك قصدي. جواب صارم، جواب صريح. انت عارف النوعية دي من الناس اللي هي بيحور او بيماطل، ما عندوش رد حاسم، اه لا هشتغل مش هشتغل، فاهم؟ في نوعيه فاهم. كده، والنوعيه دي طبعا بيبقى عندها ميس كوميونيكيشن او سوء تواصل، فبتلبس في الحيط في الاخر لما تحصل مشكله. تقول له مثلا طب انت قلت كذا، يقول لك لا لا ما قلتش. طب انت قلت لي يوم كذا، انا ما حددتلكش ميعاد. فهو دايما بيحاول يهرب علشان لما بالظبط. تحصل مصيبه ما يشيلش المسؤوليه. النوعيه دي اتعاملت معاها كتير جدا يعني. سايب الدنيا عايمة كده بالظبط ومش الدنيا محدد بالظبط. عايمه، مفيش وانا الموضوع ده يعني فعلا بيتعبني نفسيا حتى في الحياه العامه. انا عايز اعرف راسي من رجليا، اه لا ابيض اسود بالظبط. رمادي دي مش ما بتاكلش عيش يعني. بالظبط، جاي ولا مش جاي يعني احنا مش هنفضل بالظبط مستنيين. بس بالظبط. فعلا يعني وفعلا زي ما انت بتقول في قصة المستمع الجيد، انت فعلا في ناس من كتر ما الموضوع منتشر ان الناس مش بتاخد بالها او مش مركزة او بقى يعني بسبب التشتتات الكتيرة. مم. الناس يعني لما انت تبقى بتركز في الكلام وكده وتركز في تفصيل معين، ايه ده انت خدت بالك؟ يعني بيبقى الناس منبهر. بتبقى منبهره. انت ايه ده، انت خدت بالك ان انا قلت كده فعلا؟ مم. مم. يعني انا مش بالظبط. مصدق. مم. فبدا بقى الديفولت ان الناس كده مش مركزه يعني. مم. طيب انا عايز اتكلم في حاجه تانية بعد كده. مش عايز يعني مش عارف ازاي اصيغ السؤال باللغه العربيه يعني، بس ايه اللي يخليك يطلق عليك رجل ايه اللي يخليك يطلق عليك رجل جيد، رجل مسلم جيد؟ ايه صفات المسلم الجيد او الرجل الجيد الناجح من وجهة نظرك؟ بص، من وجهة نظري يعني أكيد إن هو شخص بيتحمل المسؤولية، بيقدر إن هو يعتمد عليه، يعني بيتحط في موقف صعب بيقدر إن هو يتعامل معاه بأحسن شكل، ويكون شخص يعني لو في ناس مسؤولين منه أو ناس محتاج إن هو يتيك كير اوف دام أو يعتني بيهم أو أيا كان، يكون موجود، يكون موجود ويحاول إن هو بيعمل كل حاجة عشان يساعدهم. وبرضه في ناس يعني بتفهم الموضوع او بتاخده بشكل في حته اكستريم، بس كون الشخص ده بيطلق عليه راجل، ده مش معناه ان هو ما بيمرش بمشاعر سلبيه او ما بيعبرش عن المشاعر دي او ما بيمرش بفترات صعبه. بالعكس عادي، يعني ممكن يقدر ان هو يتعامل بده، وبالعكس كمان ممكن ان هو يعني يطلب مساعده سواء بقى من ناس اصدقائه او فده مش معناها اي حاجه لها علاقه بالضعف، لا يعني هو بالعكس. بحس ان الموضوع ده مرتبط بان الشخص يكون مدرك ان هو مثلا لو بيمر باي مشكله معينه، ما يحاولش ان هو يهرب منها، يواجه ده، يبص في المرايه بقى او ايا كان يقول ان هو عنده مشكله وان هو محتاج ان هو يحلها، ويبتدي بقى يشوف هيحلها ازاي. بس بحس ان يعني اكتر حاجه ممكن تكون مش كويسه ان الشخص بقى يبتدي يدخل في دوائر اللي هي بيسموها الدويلنج، اللي هو مثلا بيلف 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 بس مش بيواجه المشكله او مش بيحاول ان هو يلاقي حل، بيحاول ان هو يلاقي بس
بانديت او حاجه عشان يسكن اللي بيمر بيه بقى، سواء ستريس او ايا كان. ان هو مثلا ياكل اكل مش صحي او يدخن او كده. فبحس ان ده مهم جدا ان هو يكون كده. ده بالنسبه من وجهه نظري يعني. و يعني بالنسبه للجزء الديني اكيد برضو بيتقي الله في معاملاته. يعني لو هو راجل مسلم اكيد بيتقي الله في معاملاته، بيحاول ان هو يعني يتعامل بما يرضي الله عامه، يعني بشكل فيه ضمير، بشكل فيه اخلاص. بيحاول ان هو يساعد الناس اللي حواليه. معاك. انا معاك 100% في اللي انت قلته، خصوصا موضوع تحمل المسؤوليه ده. يعني انت فعلا تبقى متحمل المسؤوليه، ما بتهربش. عارف بيقول لك في سكيل كده، يعني دايما بيقولوها بالانجليزي، يعني بيقول لك to know how to figure it out، يعني تلاقي طريقه لايجاد حلول للمشاكل. عندك مشكله في سوفت وير تلاقي حل، عندك مشكله في حياتك مع شريكك تلاقي حل، عندك مشكله في ماديه تلاقي حل، مش عاجبك شغلك تلاقي حل. فهي دي اكبر سكيل تقريبا للراجل في العصر الحالي، ان انت تتحمل المسؤوليه وتلاقي حل. بالظبط. وبحس ان ده في حد ذاته بيعلمك حاجات كتيره. يعني بحس ان هي بتبقى ضعف في الشخصيه مثلا او حاجه، ان حد طول الوقت يكون، وللاسف برضه ده بسبب نظام التعليم شويه، ان هو دايما محتاج حد يقول له يعمل ايه في كل حاجه، مش بس في الشغل بالظبط. يعني. ايجنسي. ومحتاج دايما فكره الفاليديشن، اللي هو مثلا عايز ياخد قرار في حاجه. ايجنسي بالظبط. عايز ياخد قرار في حاجه. انا هسال فلان ويقول لي لما يقول لي ماشي اعملها، لو قال لي لا مش يعني. بيبقى دايما محتاج حد ياكد له ان هو اللي بيعمله ده المفروض يعمله او لا. وده برضو مش ضد فكره انك تستشير الناس اللي حواليك، بس انت دايما لازم يكون عندك فيجن كده، وبتعرف انك توزن الامور وتتعامل. لان يعني عشان حد يكون ليدر او قائد او كده محتاج ان هو يكون عنده ده. لان لو كل الناس بقت كده مش هيبقى في حد بيليد الناس او بيحل المشاكل او كده. 100%. للاسف الموضوع ده بنشوفه حتى في، يعني انت عارف ابسط مثال خالص بنشوفه في التعليقات بتاعه الناس على السوشيال ميديا. ازاي احدد هدف الحياه؟ انا تعبان. يعني تخيل بتلاقي راجل مثلا كاتب لك كومنت انا تعبان، انا مش عارف اعمل ايه. طب انت لما بتكتب لواحد انا تعبان ككومنت هيعمل لك ايه؟ يعني انت راجل بتكتب كلام زي ده، في نفس الوقت انت بتقارن برضو الوضع بتاعنا والرفاهيه اللي احنا فيها حاليا باهالينا مثلا. ايام ما كانوا بيشتغلوا بساعات طويله جدا والوضع المادي ما كانش احسن حاجه، وبتقارن حتى في الوضع الحالي بناس تانية، في اخواتنا في غزه وكده يعني، واللي بيحصل فيهم. وانت واحد مهيأ ليك كل حاجه وبتشتكي ومش لاقي طريقه ان انت تطلع من المشكله اللي انت فيها. فالموضوع احيانا بيكون يعني عدم تحمل مسؤوليه من الراجل، انا بشوفه بصراحه. بالظبط. يعني ممكن اكون جاف في الكلام بتاعي، بس بصراحه يعني بتبقى حاجه فعلا محتاجه تتصلح. يعني محتاج الراجل يجمد كده ويتحمل المسؤوليه يعني. بالظبط. وطبعا يعني انا المقارنه اللي انا هقولها دي مش واقعيه خالص، بس زمان مثلا ايام الصحابه وكده كان الشباب يعني في سن كمان صغير بيقودوا جيوش وبيعملوا حاجات اكيد احنا مش هنقدر نقارن نفسنا بالحياه اللي قبل كده. بس كان شاب في سن صغير بيقدر ان هو يكون قائد جيش. ف بحس ان دلوقتي المجتمع يعني بيكونديشن او بيحاول ان هو يبرمج فكره ان دايما الراجل محتاج ان هو يفضفض. او يعني يعمل حاجات المفروض ان هي يعني دايما طبطبه او كده يعني. وبرضه ده انا مش بقول ان زي ما قلت في الاول مش عادي انك تمر بوقت صعب، وعادي انك تحتاج سبورت وكل الكلام ده. بس بحس ان المجتمع دايما بيكونديشن الراجل ان هو يكتب بطرق معينه ان هو ما يكونش راجل. مش عارف المفروض اقول كده صح. بس تحس ان هو اجنده او حاجه، او تحس انها اجنده او حاجه، ما اعرفش. يعني ان هو ما يبقاش بيسبيك اب، ما يبقاش بيبقى ليه رأي، ما يبقاش يبقى دايما لو قال حاجة مثلا حتى لو هو شايفها صح يعني يبقى متردد. بحس ان ده بيبقى ده اللي بالميديا او الحاجات بتحاول ان هي تنشره يعني. للاسف. للاسف. طيب انا حابب ان احنا نعمل جزء تاني. يعني حتى لو الناس حابه ان احنا نعمل جزء تاني يا ريت تقولوا لنا في التعليقات. احنا كده كده هنعمل جزء تاني يعني، بس حابين برضه ان احنا نسمع ارائكم. لان في معانا مواضيع كمان حابب ان احنا نتكلم فيها، زي الدوبامين، الاباحيه،
فكرة الصبر أو الديلي جراتيفيكيشن، اختيار شريكة الحياة أو فكرة الارتباط، وإزاي تختار يعني الشخص المثالي ليك كرجل مسلم وكده، وصعوبة الموضوع ده في أمريكا من عدمه. في حاجات تانية كمان حابين نتكلم عليها، حتى في الشغل، يعني ازاي تبقى جاهز تقنيا للشغل وكده. هنتكلم في حاجات كمان تقنية، وازاي تبقى يعني الناس اللي هي حابة تدخل في مجال الداتا ازاي تبقى يعني جريت داتا اناليست بإذن الله. فهنعمل ان شاء الله جزء تاني من البودكاست في اي وقت بقى مناسب ليك بإذن الله ان شاء الله. هكون و شكرا يا احمد جدا، انا اتبسطت جدا، وان شاء الله بناء على طلب الجماهير نشوف الناس هتبقى عايزه ايه، وانا يعني هبقى مبسوط جدا اكيد لو عملنا جزء تاني يعني. ان شاء الله بإذن الله. شكرا ليك على الحضور يا احمد، سعدت جدا بالكلام معاك، ونتكلم في الجزء الثاني بإذن الله. اكتر يا احمد، شكرا. ربنا يخليك. سلام عليكم.